صباح الخير يا دكاتره. النهارده هناخد اول محاضره بتاعت الهاوس اوفيسرز، وقلنا هنتكلم عن المانجمنت بتاعت الجاينيكولوجي كلينيك. فالنهارده هنتكلم على المانجمنت بتاعت على حسب الاهميه او يعني الموست كومن سيمبتومز اللي احنا بنشوفها في عياده الجايني، اللي هما الانفكشن وبعديها البليدنج وبعدين الكونتراسبشن. فاول حاجه هنبتدي بالانفكشن. دلوقتي موست كومن وانتوا وقفتوا في عياده الجاينيكولوجي هتشوفوا ان هو اكتر حاجه احنا فعلا بنشوفها ان تيجي ست تشتكي من انفكشن في صوره ايه؟ يعني الانفكشن ده هتعرفوه ازاي؟ هو داخله تسال تقول لكم عندي ايه؟ ديسشارج. بالظبط كده، عندي ديسشارج. هل شكل الديسشارج ولونه والكاركتر بتاعه يفرق عشان احدد انا نوع الانفكشن اللي عندها؟ بالظبط كده. طب وهل الديسشارج ده بيبقى يعني لور جاينتال تراكت انفكشن يعني زي فاجينايتس وسيرفيسايتس، ولا ابر جاينتال تراكت انفكشن اللي هو زي اندوميترايتس وساركنجايتس وبيريتونايتس؟ الديسشارج كده ولا كده؟ كله ممكن يجي. طب افرق ما بين اللور جاينتال تراكت انفكشن اللي هو فاجينايتس وسيرفيسايتس والابر اللي هو اندوميترايتس وساركنجايتس وكده ازاي؟ ازاي افرق ما بين الاثنين دول؟ هل الريليشن تو انتركورس هيفرق؟ بالظبط كده، فيفر ده اهم حاجه، لان اي حاجه بتفرق لي بين لور زي لور يو تي ار اللي هو يوريثرايتس سيستايتس، او ابر اللي هو زي بايلونيفرايتس. برضه اللور جاينتال تراكت انفكشن اللي هو قصه الفاجينايتس والسيرفيسايتس، او الابر اللي هو اندوميترايتس ساركنجايتس. هي الفيفر، هي فيفر. فانت على طول بتشوف لو هي سخنه يبقى احنا هنتكلم البي اي دي او ابر جاينتال تراكت انفكشن اللي هو من اول اندوميترايتس ساركنجايتس فما فوق. لو هو مش فيفرش يبقى احنا بنتكلم في اللور اللي هو فاجينايتس اند سيرفيسايتس. طب نبتدي نتكلم على اللور جاينتال تراكت انفكشن، لان ده فعلا الموست كومن اللي احنا بنشوفه اللي هو الفاجينايتس والسيرفيسايتس. ايه شكل او انواع الديسشارجز اللي ممكن نشوفها؟ ميلكي مثلا، ميلكي وايتش. كويس. الميلكي وايتش الاول ده يعني هل بيبقى معاه ايتشنج ولا لا؟ بيبقى معاه سيفير ايتشنج. طب ده احنا بنتكلم على مين ده؟ بالظبط كده، كانديديزس او مونيليزس او فانجل انفكشن، هم كلهم بيجوا او يعني كلهم نفس الحاجه اللي هي بتيجي بسيفير ايتشنج. هو ده المين كومبلين بتاعها انها بتيجي بسيفير ايتشنج، وبيبقى معاها تشيزي ديسشارج او قطعه تشيز ديسشارج، والديسشارج ده ملوش اي اودر وفيري سكانتي. يعني هي حتى ممكن تقول لك لا انا ما بشوفش هذا الديسشارج، لكن بتلاقيها ممكن لما تيجي تعملها اكزامينشن ان في سكراتش ماركس من كتر الايتشنج ومن كتر الاريتيشن اللي هي موجوده فيه. فده فيري كومن ان احنا بنشوف في الفانجل انفكشن ده، لان اصلا الكانديدا دي من الفلورا اللي موجوده في الفاجينا، فتبتدي تفلار اب لو حصل ان الاميونيتي بتاعتها قلت. امتى الاميونيتي بتاعت العينه ايه؟ دايابيتك ان كنترول دايابيتس. كمان لو ماشيه على كيموثيرابي او ماشيه على ستيرويدز. بالظبط كده. ايه تاني؟ لو خدت انتي بايوتكس فور لونج تايم ده بيخلي الفانجسي فلير اب. ايه كمان؟ دي حاجه فيري فيزيولوجيكال بنشوفها. بريجننت. بالظبط، بريجننسي از ان اميونو كومبرومايز ستيت. فلو هي بريجننت افندم حبيبتي انا متابعه في الدكتوره. طب حكي لحضرتك حاجه. شكرا. فلو هي عندها اي يعني لو هي بريجننت ده اميونو كومبرومايز ستيت، فممكن قوي ان هي تيجي بفانجل انفكشن. عشان كده دي الحاجات اللي احنا لازم نشوف البريديسبوزنج فاكتورز عشان لو موجوده تو بي تريتد. طبعا لو هي بريجننت مفيش تريتمنت، مش عاملاها ترمينيشن عشان هي عندها كانديديزس، بس بديلها فيتامينز مالتي فيتامينز، اشوف اذا كانت انيميك كمان معاها ولا لا عشان احسن الاميونيتي بتاعتها وتريت الانيميا. طبعا لو هي دايابيتك سواء كانت بريجننت او نون بريجننت يبقى ساعتها لازم اكنترول الدايابيتس بتاعها كويس. لو هي ماشيه على ستيرويد عشان بتاخد تريتمنت حاجه خلاص يبقى لازم تفضل ماشيه على ستيرويد، يبقى بالتالي ممكن يجي لها ريكارنت انفكشن اقول لها على دوشنج ازاي ان هي تعمله او كده. فلازم البريديسبوزنج فاكتورز ده نبقى عارفين. طب الكانديدا انفكشن دي هيبقى وقلنا شكل الديسشارج بتاعها، ايه التريتمنت؟ ايه المانجمنت بتاعنا؟ انتي فانجل اللي هو الكونازولز او البيكونازولز او الفلوكونازول. ده بيبقى الدوز بتاعته 150 مللي جرام. بالظبط كده. بتاخدها قد ايه؟ مره دلوقتي ومره بالظبط كده وانس بير ويك، يعني النهارده والاسبوع الجاي زي النهارده بس. دونت ريبيت كتير لانه بيعمل مشكله. هو ميتابولايزد فين؟ في الليفر. بالظبط. فعشان كده هو هيباتوتوكسيك، فدونت ريبيت كتير. خلاص. فانت بتديه وانس وبعدين بعد يعني وبعدين المره الثانيه اللي بعديها وانس ده تريتمنت. اللي بعدها عشان بروفيلاكتيك ان هو ما يحصلهاش ريبيت الكارنت فانجل انفكشن، لكن ما تعملوش ريبيتيشن كتير. طب دي كونترا انديكيشن ثانيه غير لو هي عندها ليفر ترابلز. طبعا لو عندها ليفر ترابلز ما بتديهوش لانه هو هيباتوتوكسيك وميتابولايز في الليفر. طب مين تاني؟ ايه تاني كونترا انديكيشن للسيستميك انتي فانجل تريتمنت؟ بريجنسي لانه تيراتوجين. بالظبط كده. طب احنا لسه قايلين هي مور كومن او بتيجي كتير في البريجننت. طب اعمل لهم ايه دول؟
اديها لوكال لان هو موجود ان فورم اوف لوكال اللي هو في صوره فاجينال سابوزيتوريز او كريم. واي لوكال بنديه وانس بير داي، يعني هي بتاخده وانس بير داي فان فورم اوف فاجينال سابوزيتوريز اللي هو بيكون نازول الحاجات دي فاجينال سابوزيتوري او كريم. الفاجينال سابوزيتوري بيبقى وانس ديلي فور 3 دايز والكريم بيبقى وانس ديلي فور 1 ويك. فكده يبقى اول انفكشن بنشوفه كتير قوي هو الكانديديزس او المونيليزس، وده بيبقى وايتش وفاري ايريتد وسكانتي ومالوش اي اودر، وبتبقى الست عندها predisposing factors اللي هو حاجه مقلله الاميونيتي بتاعتها شويه، وبنديها التريتمنت از فورم اوف سيستميك طالما هي ما عندهاش ليفر ترابلز وشي از نوت بريجننت. السيستميك ده بيبقى المره دي النهارده 1 كبسول 150 مللي جرام ميكونازول وبعد اسبوع كبسول ثانيه وخلاص. لو كانت بقى عندها ليفر ترابلز الليفر انزايم بتاعتها وحشه او كانت بريجننت يبقى بستخدم بس اللوكال لكن ما بديهاش حاجه سيستميك. في مشكله في الفانجل انفكشن؟ ايه تاني نوع تاني ديسشارج ممكن ان هي تيجي تشتكي منه؟ بكتيريا فاجينوزس. اللي هو بيبقى شكله ايه بكتيريا فاجينوزس؟ بكتيريا فاجينوزس بيكون مفيش، هو مش urgent، بيكون discharge عالي شويه ويكون لونه جريش. كويس، يبقى هو فعلا البكتيريا فاجينوزس بيبقى الديسشارج بتاعها بيبقى اكسسيف، يعني هي بتيجي اساسا شكوتها ان هو عندها ميه كتير بتنزل عليها او اكسسيف ديسشارج ومالودرس، يعني هي بتبقى جايه اساسا انا في ريحه وحشه قوي وافرازات ليها ريحه مش حلوه خالص وعلى طول يعني بتبقى موجوده فاكسسيف ومالودرس، هي بتبقى جايه فعلا عشان مالودرس ديسشارج واكسسيف ديسشارج. ممكن طبعا يبقى جرينش، ممكن يبقى يلوش، ممكن يبقى جرايش، يعني واخد لون تاني مش ابيض، يعني مش ابيض ومش كاتد تشيز زي بتاع الكانديدا. لو الاريتيشن بتاعه فيري مايلد او مفيش اريتيشن اساسا فعلا، طب بنعمل لها ايه؟ هي البكتيريا الفاجينوزس دي عباره عن ايه؟ بكتيريا نوعها بوزيتيف جرام نيجاتيف انيروبس بالظبط. فبنديها تريتمنت ايه؟ مترونيدازول بالظبط كده. فبندي مترونيدازول 500 مللي جرام twice a day for 7 days. خلاص، فهو ده التريتمنت. يعني لو جت هي بتشتكي من انفكشن in the form of greenish او excessive foul smelling discharge وكده اللي هو بكتيريا فاجينوزس فبتاخد مترونيدازول twice a day for 7 days. لو pregnant بدي مترونيدازول بس بعيد عن الفيرست ترايمستر بالظبط كده. فلو هي في الفيرست ترايمستر برضه هنديها حاجه لوكال بس اللي هو بيبقى فيه فاجينال سابوزيتور زي كليندامايسين فده او الاميزول ده ممكن ان احنا نديه. لكن لو هي بعد الفيرست ترايمستر ممكن تديها المترونيدازول لوحده. طيب ايه تاني انفكشن برضه ممكن يبقى موجود فاجينايتس؟ هو الموست كومن طبعا بكتيريا فاجينوزس، يليه الكانديدا انفكشن، يليه الثيرد كومن ترايكومونس بالظبط كده. الترايكومونس ده نوعه ايه؟ فانجل ولا بكتيريال ولا فايرال ولا بارازايت؟ بالظبط بروتوزوا الترايكومونس ده، وهو one of the STDs sexually transmitted disease، فعشان كده وانت بتديها التريتمنت لازم تدي للبارتنر. طب شكل الديسشارج بتاع الترايكومونس ايه؟ جرينش اكسسيف ولا لا؟ اكسسيف وفاول سميلنج ولا لا؟ ليه سمال ولا مالوش سمال؟ وليه سمال. طب ما هو شبه بقى بتاع البكتيريا فاجينوس. طب نعمل ايه بقى؟ هو التريتمنت بتاعه ايه الاول؟ هو التريتمنت بتاعه انتي بارازيتيك زي البروتوزول او مترونيدازول. لقوه ان هو يعني سنسيتيف للمترونيدازول، فاكتشولي حتى لو انت اتلخبطت هو الديسشارج بتاعها ده هو بتاع البكتيريا فاجينوس والترايكومونس، طب هو نفس التريتمنت، فبالتالي مش هيبقى في مشكله بالنسبه لك لان انت كده كده بتدي نفس التريتمنت. هي الفكره بس ان الدوز بتاع الترايكومونس اقل، يعني لو انت فعلا هي ترايكومونس بتديها 2 جرام سنجل اورال دوز ليها ولجوزها 2 جرام سنجل اورال دوز. لو انت شاكك ان هي دي بكتيريا فاجينوزس ولا ترايكومونس هتمشي في التريتمنت الاعلى ديوريشن اللي هو بتاع انهي، يعني هديها 2 جرام سنجل اورال دوز ولا هديها twice a day for 7 days؟ twice a day for 7 days. بس انا شاكه يبقى كان المفروض ازود عليه اعمل ايه؟ لو انا شاكه هي بكتيريا فاجينوزس ولا ترايكومونس خلاص هديها تريتمنت اللي هو بتاع البكتيريا فاجينوزس اللي هي مترونيدازول 500 مللي جرام او فلاجيل 500 مللي جرام لمده اسبوع، مرتين في اليوم لمده اسبوع بس. ولا هعمل حاجه ثانيه ما انا شاكه انها ترايكومونس؟ بدايه تاخد 50 جرام وبعدين تكمل بيه اسبوع مرتين في اليوم. طبعا كده اديت دوز عاليه قوي. هو على فكره بيعمل جاستريك ابسات شديد وبيعمل ميتاليك تيست والست ممكن ما تكملش بقى التريتمنت كده. خلاص اديها يوم واحد 2 جرام تيجي بكره وما تاخدش عليه. في حد عنده اقتراح اخر؟ دواء تاني لسه ادي الحسن يا جماعه عشان بنقول الترايكومونس هي مشكله. فانت هتمشي هي على مترونيدازول 500 كل 12 ساعه لمده اسبوع، وجوزها ادي ايه بقى لجوزها؟
2 جرام 2 جرام بس. ما هو ما انا مش هديله تريتمنت غير لو كان ترايكومونس، فهو هياخد 2 جرام سنجل اورال دوز، وهي هتاخد 500 مللي جرام كل 12 ساعه لمده اسبوع. ده لو انا شاكه مش عارفه هي بكتيريا فاجينوزس ولا ترايكومونس، يبقى بديها الدوز بتاعه الميترونيدازول العاليه، لكن لازم ادي لجوزها، لان هي لو كانت ترايكومونس يبقى جوزها كمان لازم ياخد. واضح التريتمنت بتاع الفاجينايتس؟ اتس فيري ايزي على فكره. وبعدين انتوا بتشوفوا كتير، يعني يمكن عياده الجايني 80% من الحالات انفكشن، اللي هي ايه ده، هي كانديدا ولا بكتيريا فاجينوزس. هل ان احنا نفرق بينهم ده سهل ولا صعب؟ سهل جدا، سهل للغايه. ده بالتليفون ممكن الست من الديسشارج اللي هي بتحكيه لك انك انت تدايجنوز. طب كون ان هي قعدت قدامي وقالت لي النوع الانفكشن اللي عندها او نوع الديسشارج، هل انا محتاجه اقوم اعمل لها اكزامينيشن ولا كفايه اللي هي قالته لي واديها تريتمنت وامشيها؟ ايه رايكم؟ نعمل اكزامينيشن ليه؟ ممكن الاقي اذر باثولوجي موجود. ايه كمان؟ يعني ممكن الاقي مثلا فيها وورتس، اتش بي في وورتس. طب ودي حاجه مهمه جدا. الاتش بي في وورتس دي ممكن كمان يبقى معايا حاجه في السيرفكس، يبقى بالتالي انا محتاجه اعمل باب سمير، يبقى في حاجه مور سيريس هي ما اشتكتش منها. يعني هي كانت مثلا بتشتكي من انفكشن زي بتاع الترايكومونس. طيب ما هو ده اس تي دي، وبرده الاتش بي في اس تي دي، فهي ممكن قوي يكون معاها اسوشيتد حاجه مور سيريس الست مش مضايقاها، لان الاتش بي في وورتس اساسا مش بينفل ولا ايريتنت ولا بتهرش ولا اي حاجه خالص. فعشان كده لازم ان انا اعمل اكزامينيشن، لان ممكن اسوشيتد باثولوجي يبقى موجود. ايه كمان؟ ممكن ما كنتش عارفه توصف اصلا، مش عارفه النيتشر ممكن، فعشان تكونفيرم فعلا اللي هي قالته الست، فانت بتروح عشان تعمل اكزامينيشن وفعلا تكونفيرم ده الديسشارج تشيزي، ده الديسشارج مش عارف كات تشيز، ده الديسشارج لا فاول سمايل ديسشارج، فبتكونفيرم اللي الست وصفته، فهتتاكد من الدايجنوستس بتاعك، فبالتالي المانجمنت بتاعك. ايه تاني؟ ممكن كمان عندها سيرسايتس. ممكن يبقى عندها سيرفيسايتس فهتحتاج تريتمنت تاني زي اللي هو اسوشيتد باثولوجي. يبقى احنا قلنا هقوم لازم اعمل لها اكزامينيشن عشان اسوشيتد باثولوجي محتاج تريتمنت، وعشان اكونفيرم الدايجنوستس اللي الست قالته. هل في حاجه ثانيه برضو هتخليك تقوم تعمل اكزامينيشن؟ تفتكر الست هتبقى مقتنعه اكتر لما انت تديها البريسكريبشن باللي هي قالته، ولا لما تقوم تعمل لها اكزامينيشن؟ طبعا لما تقوم تعمل اكزامينيشن. انت نفسك لو رحت لاي دكتور بس من الكلام اللي قاله، انت اول حاجه هتقولها وانت خارج، ده حتى ما قامش يفحصني، ده حتى ما قامش يكشف عليا، طب انا ايه اللي جابني انا؟ يعني طب ما كان ممكن بالتليفون. فعشان الكريديبيليتي، عشان ما تمشيش هي وتبقى مش متشككه تاخد العلاج ولا لا، وانت فعلا هي خدت البروبر كير بتاعها ولا لا. وانت وظيفتك هنا كيرنج بس، لكن مش كيورينج. على فكره احنا وي ار كير جيفرز، يعني بتدي الكير، لكن الكيور بيبقى من عند ربنا. فعشان هي تبقى مطمنه ان هي اخذت الكير بتاعها، فلازم تقوم تعمل لها اكزامينيشن. يعني حتى لو كان عندك قريب ده عندي لود كتير، ده مش عارف العياده فيها 70 عيانه، ده حاجات من دي، برضه لازم كل بيشنت تاخد الكير بتاعها، فلازم تقوم تعمل لها بروبر اكزامينيشن عشان الثلاث حاجات دي تكونفيرم الكومبلين بتاع العيان، تكونفيرم الدايجنوستس، تشوف اسوشيتد باثولوجي موجود ولا لا، وان البيشنت تبقى مطمنه ان هي اخذت فعلا الكير بتاعها. وخلي بالك انت في الاخر، في الاول في الاخر انت اللي بتمضي على هذه الروشته، فما ينفعش تحط امضتك عليها غير لما تكون انت فعلا واثق من كده. حتى لو كنت حاجه يومستد عشان انت لسه صغير خلاص، بس عملت اللي عليك، لكن ما تبقاش نتيجه لنيجليجنس منك او اهمال منك او ريلاكتنسي منك انك انت ما قمتش تعمل اكزامينيشن. واضح التريتمنت بتاع الفاجينايتس؟ سؤال في الفاجينايتس. طب نيجي بقى للسيرفيسايتس. هتيجي تكومبلين من ايه لو هي عندها سيرفيسايتس؟ كونتاكت بليدنج بالظبط. اي سيرفايكال باثولوجي سواء كان انفلاميشن في السيرفكس، سي اي ان في السيرفكس، سيرفايكال كانسر، هو الكي وورد بتاعنا كونتاكت بليدنج، اللي هو ابون تاتش بيحصل لها بليدنج. طب شكل الديسشارج بتاع السيرفيسايتس ايه؟ حد يعرف؟ ميكويد. طب وهو طالما في ايتس هيبقى ايه؟ ميكوبيرلنت بالظبط كده، بيبقى ميكوبيرلنت ديسشارج. فلما تيجي تعمل اكزام هي هتقول لك ممكن ميكوبيرلنت، او تقول لك ان هو بيبقى في معاه كونتاكت بليدنج. وفي سيمبتوم تاني مع بتاع السيرفيسايتس، باكليك بالظبط، لان هو اليوتروسيكرال ليجمنت بيكاري نيرف فايبرز، ده بيبقى من الباك اوف ذا يوترس اللي هو من السيرفكس يعني لحد البريوسيوم اوف ذا سيكرم. فبالتالي لما يبقى في اي انفلاميشن او اي باثولوجي موجود في السيرفكس، على طول بتشتكي هي من باك بين. حتى على فكره during ديليفري برضه في الفيرست ستيج اوف ليبر لما بيحصل سيرفايكال دايلاتيشن برضه بيبقى عندها باك ايك. فباك ايك ده على طول بينديكيت ان انا عندنا سيرفايكال باثولوجي جوينج اب، اوكي، او سيرفايكال حاجه جوينج اب. فهتشتكي من باك ايك، هتشتكي من ميكوبيرلنت ديسشارج، هتشتكي من كونتاكت بليدنج. لما تيجي انت تقوم تعمل اكزامينيشن هتلاقي ايه؟ ممكن نشوف الديسشارج، ممكن نشوف باثولوجي في السيرفكس، بالظبط. ممكن نلاقي ايروجنز، ممكن هي بالظبط كده. فاحنا لما نقوم نعمل اكزامينيشن انت اساسا هتلاقي الديسشارج اللي طالع على الجوانتي ده شكله ميكوبيرلنت.
ممكن تلاقي وانت بتعمل البي في اكزامينشن بتاعك ان هو الكونتور اوف ذا سيرفكس از نوت سموث، في irregular كونتور اوف ذا سيرفكس، ممكن تلاقي انه في بلادي ديscharge عليه لان ده كونتاكت بليدنج، فبليدنج ابون تاتش اللي هو ابون انتركورس ابون اكزامينشن ابون دوشين. فبالتالي مهم جدا لو انت شكيت في ان هي سيرفيسايتس ان هنا نعمل سباكيولار اكزامينشن. يعني لو تاخدوا بالكم في الفاجينايتس ما قلناش قصه سباكيولار اكزامينشن، قلنا بس بي اكزامينشن، وممكن باي مانيوال اكزامينشن بتشوف على الديscharge على الجوانتي الديscharge شكله ايه وخلاص، طالما ان هو في سموث اوتلاين اوف ذا سيرفكس يعني نوت اسوشيتد معاها سيرفيسايتس مش محتاج تعمل حاجه. لكن لو كان بقى معانا سيرفيسايتس اللي هي جايه بميكوبيرلين ديscharge او جايه بتشتكي من كونتاكت بليدنج، يبقى لازم انك انت تعملها سباكيولار اكزامينشن. طبعا زي ما احنا عارفين السباكيولم ده لازم ندخله مقفول، لان ما ينفعش ادخله مفتوح بالمنظر ده، هيبقى فيري بينفول للست. عشان ادخله مقفول ما انا مش هعرف ان انا ادخله مقفول افضل ماسكاه كده، فلازم اتفقنا على الماسكه بتاعته ان هو بمسكه ما بين صباعيني عشان ابقى وانا داخله كونفيرمينج ان هو السيرفكس يفضل السباكيولم يفضل مقفول. وطبعا طالما الفالفا فيرتيكال يبقى انا برضو بدخله فيرتيكال زي الفالفا، ما اخبطش انتيرير عشان اليوريثرا فهيبقى بينفول، فاخليني دايركتد بوستيريور وانا داخله اللي هو تورز الريكتوم عشان ما يبقاش بينفول. وانس ان انا دخلت للاخر، يعني ايه الاخر؟ يعني البوستيريور فورنكس، اروح بقى عاملاه هوريزونتال وافتحه، افتح السباكيولر، فساعتها لما ابص هلاقي قدامي مين؟ السيرفكس بالظبط. هيبقى السيرفكس واضح بالنسبه لي، اشوف اذا كان نورمال اوتلاين اوف ذا سيرفكس ولا في اي ابنورماليتي. لو لقيت في abnormality in the form of erosion او suspicious cervix اعمل ايه؟ سواب ولا؟ باب سمير، لان سواب ده فاجينال سواب اللي هي بناخد سواب من اي discharge موجود، فلو لقيت abnormal cervix باخد منه باب سمير. طب لو لقيت لا السيرفكس نورمال وفي ميوكوبيرلنت discharge coming out of the cervix اعمل ايه؟ يعني لقيت ان هو يعني فعلا وانا بعمل اكزامينشن لقيت ان في ميكوبيرلنت ديscharge اهو جاي من السيرفكس، بس السيرفكس سموث اوتلاين ما فيش اي حاجه خالص، يبقى كده الست دي عندها ايه؟ سيرفكسايتس. يعني اعمل لها ايه؟ هل بناخد كالتشر سنسيتيفيتي؟ ايه رايكم؟ هو الاكسبكتد ان هو الاورجانيزم هنا هيبقى ايه؟ يعني في الفاجينايتس عندنا سنجل اورجانيزم واحنا عارفينه بشكل الديscharge اللي بيتعمل. طب هنا اكسبكتد ان هو الميكوبيرلنت ديscharge او السيرفكسايتس دي ديو تو انهي اورجانيزم؟ جمهورية او كلاميديا. في ممكن حاجات ثانيه يعني هل هو سنجل ميكروب ولا بولي ميكروب؟ بولي ميكروب. يبقى بالتالي بنديلها تريتمنت ايه؟ حاجه برود سبيكترم انتي بايوتيك. ايه البرود سبيكترم انتي بايوتيك اللي احنا عارفينه في النساء؟ احنا لازم مش عارفه اقول لك تاينام ده ما نعرفوش على فكره، غير لو طلع لي بكالتشر سنسيتيفيتي حاجه، لانه يعني ده حاجه بتوع الناس على فكره عندهم شويه معلومات بسيطه جدا عن الانتي بايوتكس. سيفتراكسون ده جرام بوزيتيف وده بنديه في البي اي دي سنجل دوز اي ام 250، فده فيري سبيسيفيك. فاندل السيبرو باي برضه هو نفسه القصه كيفالوسبورنز، وده بيبقى في اليو تي اي بنديه 500 مللي جرام كل 12 ساعه لمده ده. كل الحاجات دي على فكره فيري ليلو ومش مهم انك انت تبقى عارفها لان مش هتشوفها كتير قوي في النساء، لكن هو احنا ما عندناش غير برود سبيكترم انتي بايوتيك وحيد. تتراسايكلين، دوكسيسايكلين، فيبرامايسين، دوكسيسايكلين. شكرا جدا دكتور. لا ده مش زي الفيبرامايسين الدوكسيسايكلين. لا مش هو. لا مش هو. على فكره انتوا نزلتوا العيادات كتير قبل ما قصه الحظر دي، والكلام ده كنا بنكتبه ديلي. ما هو ما ينفعش انكم تنسوه، انتوا عندكم 10 صفحات تقروهم ليل نهار ما وراكوش حاجه ثانيه، لان انتوا بتقعدوا على طول في الحوادث. حتى مش كل 10 صفحات، انت كفايه بس تقرا الحته بتاعت الجاينيكولوجي، لان انتوا دلوقتي بتشتغلوا ابس بس ما بتشتغلوش جايني، فلازم الانفكشن والبليدنج والكونتراسبشن دول والانفيرتيليتي على طول يبقى بتقروا فيهم، لان الاوبستريكس ما انتوا موجودين في الاوبستريكس، بس لازم الانفكشن والبليدنج والكونتراسبشن والانفيرتيليتي على طول تبقوا انتوا عارفين بنعمل لهم ايه وتراجعوا نفسكم فيهم. فالوحيد البرود سبيكترم انتي بايوتيك اللي عندنا اللي احنا بنستخدمه هو الفيبرامايسين او الدوكسيسايكلين. الدوز بقى بتاعته كملي 100 مللي جرام كل 12 ساعه لمده اسبوع. خلاص. فالفيبرامايسين او الدوكسيسايكلين هو 100 مللي جرام every 12 hours for one week. اوكي. فلو لقيت ما عندهاش سيرفيسايتس بديها فيبرامايسين او دوكسيسايكلين. الدوكسيسايكلين ده اسمه العلمي، اسمه التجاري اللي هو الفيبرامايسين، كل 12 ساعه لمده اسبوع. ده لو هي عندها ميكوبيرلنت ديscharge اللي هو بتاع السيرفيسايتس ده. طبعا لو لقيت فيها سسبيشس سيرفكس او ايروجن او كده باخد باب سمير عشان اتاكد انها انفلاماتوري، عشان لما ابعت السمير دي يقول لي فعلا انها انفلاماتوري، ما تكونش حاجه
بري مالجنت ليجن زي سي اي ان او تكون كارسينوما. فعشان كده بروح عامله باب سمير لو لقيت سسبيشس سيرفكس. لو لقيت بس ديسشارج ميكوبيلر ديسشارج يبقى ساعتها بديلها الفيبرامايسين او دوكسيسايكلين. لو هي بتشتكي من كونتاكت بليدنج وانا ما لقيتوش سسبيشس سيرفكس اعمل ايه؟ هل اعمل لها باب سمير ولا اديها انتي بايوتكس؟ هي بتشتكي من كونتاكت بليدنج. نجرب كونتاكت. يعني هي جايه شكوتها كونتاكت بليدنج كويس. جيت اعمل اكزامينشن طبعا كونتاكت بليدنج بقى لازم ابص على السيرفكس. رحت مدخله السباكولم وبصيت لقيت لا ده السيرفكس شكله اوتلاين بتاعه فيري نورمال. اعمل ايه؟ تاب سمير برضه طبعا لان هو ممكن قوي سايتولوجي يبقى فيه ابنورماليتي لكن ما وصلش ان عندي جراس ليجن. انا عندي مايكروسكوبيك ليجن وليست لسه جراس ليجن فبرضه تاب سمير. يحترم جدا السيمتوم بتاع العيانه او الكومبلين بتاعها بتاع الكونتاكت بليدنج ده. مش احسن حاجه خالص ان انا اعمل لها تاب سمير ده في العياده زي ما عملت قبل كده كتير تاب سمير ونبعته فور سايتولوجيكال اكزامينشن. طلعت لي انفلاماتوري يبقى ساعتها فعلا هي فيبرامايسين دوكسيسايكلين. طلعت لي سي اي ان او كارسينوما يبقى ساعتها لازم اجو فور بروبر تريتمنت. غالبا طبعا مش تبقى كارسينوما والا كان يبقى شكل السيرفكس بلس في حاجه بس ممكن تبقى سي اي ان اللي هو حاجه مايكروسكوبيك. اوكي يبقى احنا كده اتكلمنا عن الفاجينايتس سواء كانت البكتيريا فاجينوزس او الكانديدا انفكشن او الترايكومونس. دخلنا على السيرفيسايتس اللي هي بولي مايكروبيال بتبقى ميكوبيلر ديسشارج ومعاها باك ايه ودي بنديلها فيبرامايسين او دوكسيسايكلين مرتين في اليوم لمده اللي هو 100 مللي جرام توايس ا داي فور 1 ويك كويس. لو بتشتكي هي من كونتاكت بليدنج يبقى لازم اعمل لها كمان باب سمير. لو لقيت انا في سسبيشس سيرفيس يبقى برضه لازم ان انا اعمل لها باب سمير. سؤال في دول اللي هو الفاجينايتس والسيرفيسايتس دول لور جينيتال تراكت انفكشن يعني مش اسوشيتد معاهم اي فيبر. لو عندنا upper genital tract infection اللي هو in the form of endometritis او sarcopenitis او peritonitis دول هيبقى معاهم فيبر. اوكي طيب هتيجي الست تشتكي من ايه لو هي عندها PID او pelvic inflammatory disease او upper genital tract infection؟ lower abdominal pain. تشتكي من lower abdominal pain. ايه كمان؟ ممكن تبقى جايب infertility لو هي chronic PID ويعني احنا في acute وفي chronic. لو هي acute PID هتشتكي من ايه؟ فيفر. اول حاجه احنا بنقولها فرقنا بينهم في فيفر وايه كمان لور ابدومينال بين وايه الحاجه اللوكال بقى يعني فيفر ده جنرال ابدومينال لور ابدومينال بين او بلفيك بين. لوكال بالظبط فاور سميلينج ديسشارج يعني اكسسيف فاور سميلينج فاجينال ديسشارج او كيلن ديسشارج او كده. فالبيشنت دي هل محتاجه هوسبيتاليزيشن ولا بتبقى تو بي تريتد از اوت بيشنت؟ acute hospitalization. اكيوت كل الاكيوت هوسبيتاليزيشن كان في سكورينج يعني لو هي مايل بي اي دي ممكن تبقى اوت بيشنت. المايل بي اي دي اللي هو الحراره بتاعتها مش عاليه قوي 38 وما معهاش يعني سيمبتومز سيفير سيمبتومز واللابس بتاعتها مش عالي قوي سي ار بي والتي اي سي والكلام ده يبقى ده ممكن تبقى اوت بيشنت اللي هو هديلها ايه؟ برود سبيكترم زي دوكسيسايكلين وبزود معاه فلاجيل عشان الانيروبس لان احنا دي حاجه فوق بتبقى قلقان ان هو لحسن تبقى عندها سابينجو اوفرايتس يبقى عندها اوفيرين ابسس او حاجه زي كده فبتزود معاه الفلاجيل اللي هو بتاع الانيروبس. والدوز بتاعت السيفتروكسون زي ما قلتوا اي ام سنجل دوز بديهولها يعني ده سنجل دوز بتاخدها وتكمل تريتمنت كاوت بيشنت عادي. لو بقى التمبرتشر كانت سيفير هي اللي ساعتها محتاجه هوسبيتاليزيشن باي في فلويدز باي في انتي بايوتكس بان هي طبعا انتي بايوتكس وانتي انفلاماتوري وحاجات. اوكي لكن انت السكوب بتاعك هيبقى اللي هي فاجينايتس وسيرفيسايتس اند مايل بي اي دي. لكن لو عندك حاجه سيفير بقى انفكشن او سيفير بي اي دي دي غالبا بتتجه للهوسبيتال يعني مش هتعالجها في العياده الخارجيه او هتعالجها في الوحده الصحيه اللي انت شغال فيها. انت بتبعتها في الهوسبيتال عشان تبقى هوسبيتالايز وتاخد بقى تريبل اتاك بس اي في انتي بايوتكس مش اورال انتي بايوتكس زي ما ادينا في المايل بي اي دي لان في المايل بي اي دي احنا اديناها بس اورال فيبرامايسين مع الاورال فلاجيل. لكن لو هتبقى ادميتد يبقى لازم تدي اي في فلاجيل مع حاجه اي في جرام بوزيتيف واي في جرام نيجاتيف. في سؤال في الانفكشن اللي هو البي اي دي يبقى كده ده الانفكشن اللي هو سواء الفاجينايتس اللي احنا بنشوفها فيري كومن وبعدين السيرفيسايتس اللي بنشوفها ليس كومن طبعا والبي اي دي برضه ليس كومن. ولو عندنا بريديسبوزنج فاكتور في البي اي دي يعني بركبها لولب يبقى لازم اعمل ايه؟ اشيله بالظبط كده لان هو ده السورس اوف انفكشن بتاعي يبقى ساعتها لازم يتشال واكمل هذا التريتمنت. فلو في اي بريديسبوزنج فاكتور للبي اي دي ده زي الاي دي يبقى ساعتها لازم ان هو يتشال. وعلى فكره لو هي اساسا برضه جايه لك بترايكومونز او بكتيريا فاجينوزس وكده ان ذا بريزنس اوف اي دي اول مره بتدي لها تريتمنت ان ذا بريزنس اوف اي دي بس لو ريبيتد ومش ريزيستنت تو تريتمنت يبقى ساعتها تقول لها لازم ان احنا نشيل الاي دي لان هو ده اساسا اللي عامل لك ريكارنت انفكشن. وبرده لو هي يعني اديت لها التريتمنت بتاع شكل الديسشارج اللي موجود وراجعه لك هي ما اتحسنتش ساعتها نعمل ايه؟
يعني لو هي انت تخيلت ان هي تراكم بالظبط كالتشر سنسيتيفيتي فاجينا سواب فور كالتشر سنسيتيفيتي، يعني لو انت كنت تخيلت من الديسشارجه ان هو ترايكومونس او بكتيريال فاجينوزس او كانزدا ورجعت لك الست الاسبوع اللي بعده قالت لك انا ما اتحسنتش خالص انا زي ما انا، يبقى ممكن قوي يبقى انت يعني انت الدايجنوز بتاعك ما كانش صح قوي، فبنروح عاملين فاجينا سواب فور كالتشر سنسيتيفيتي، لكن اتس نوت فيزبل ولا كوست افكتيف انك انت كل عيانه جايه بتشتكي من الديسشارج عاملاها كالتشر سنسيتيفيتي، لان اكتر من 90% تقدر تدايجنوز من السيمبتومز بتاعت العيانه والاكزامينيشن بتاعك، فبالتالي 90% هيبقوا تريتد، هيفضل لك بس 10% او اقل كمان، لان من 90 ل 95% ويل بي تريتد، هيفضل لك بس 5% هم دول اللي ممكن يحتاجوا انك تعمل لهم كالتشر سنسيتيفيتي فاجينا سواب فور كالتشر سنسيتيفيتي. طب هي لو عندها بايسايكلز بايوسايكلز دي هتجيلك بسيفير فيفر طبعا، كويس مش كده ولا ايه؟ يعني ده انفكشن، ده سيفير انفكشن، فدي اللي هتبقى هوسبيتالايز وهتديها اي في كله، ولو ريزولف خلاص، لو مش ريزولف يبقى هتحتاج ان هي تبقى دريند، يعني تعمل لها بقى اوبريشن ودرينج للباس اللي موجود، سواء كانت بايوسايكلز او تيوب اوفيريان ابسس. لو هو كرونيك يعني هي بتاخد مثلا انتي بايوتيك لكن مش بتكمل الكورس بتاع التريتمنت وكده، فممكن تتقلب الاكيوت بي اي دي ده لكرونيك بي اي دي، فالكرونيك بي اي دي ده ما فيهوش اورجانيزم، فما فيش رول للانتي بايوتيك ان احنا نديه، هي هتيجي جايه لك ببالفيك كونجشن اللي هو ديسبارونيا وكرونيك بالفيك بين، ممكن تيجي بانفيرتيليتي عشان بيبقى الاديشنز اللي موجود، فبالتالي بتريت السيمتوم اللي موجود، لو هي مثلا سيمتوم كرونيك بالفيك بين يبقى هتديها حاجات انالجيزكس، بالفيك كونجشن تديها حاجات انتي كونجستيف، بي اي تي عامل لها انفيرتيليتي يبقى هتريت التيوبر فاكتور اوف انفيرتيليتي اللي موجود. يعني الكرونيك ما فيش رول للانتي بايوتيك لان انت ما عندكش اورجانيزم، ده كرونيك، ده نتيجه ل improperly treated acute، ولكن دلوقتي الاورجانيزم ما بقاش موجود، انت عندك السيكوال بتاعه اللي هو مثلا البالفيك كونجشن عشان الباثولوجي اللي موجود، الادهيجنز اللي موجوده، فبالتالي طب انت ايه اللي تعبك؟ انا تعبني بين يبقى انا ادجست، انا تعبني بالفيك كونجشن يبقى حاجه انتي كونجستيف زي الدافلون وكده، لا انا تعبني عايزه الانفيرتيليتي يبقى هتعمل تريتمنت للانفيرتيليتي اللي موجود. هي ممكن تعمل ادهيجنز توصلي لاشرمان سندروم؟ اشرمان سندروم يبقى هي عندها انهي نوع من الادهيجنز؟ هل هي تيوبل وبريتونيال؟ يوتراين ادهيجنز. هل الاندوميترايتس كومن في التشايلد بيرنج بيريد في البي اي تي؟ كومن ولا مش كومن؟ يعني احنا عمالين نتكلم في البي اي تي قلنا ساركنجايتس وبريتونايتس وادهيجنز وكده، هل الاندوميترايتس كومن في الابر جاينتال تراكت؟ وطبعا لازم نعرف ليه مش كومن؟ ليه قلت لا مش كومن؟ عشان شادنج بالظبط كده، على طول بيدرين اتسلف، مش هو عندها ريجولار شادنج كل شهر بيبقى شادد، حتى لو في اورجانيزم موجوده في السوبرفيشال والانترميديت لاير اوف ذا اندوميتريوم دول بيبقوا شادد كل شهر بيبقوا شادد، فهي بتنظف نفسها بنفسها بالشادنج اوف ذا اندوميتريوم ده. طب مين امال اللي يجي لها ممكن اندوميترايتس؟ يعني اللي يجي لها فعلا اندوميترايتس وبايومترا يبقى موجود باس انسايد ذا يوترس، المينوبوزلز، لان دول ما عندهمش شادنج، فدي اللي ما عندهاش شادنج، فدي اللي بتبقى ممكن يجي لها اندوميترايتس ويجي لها بايومترا او باس انسايد ذا يوترس، وبتحتاج انك انت تدخل ساوند او حاجه عشان تعمل لها درينج. في نوع واحد بس انفكشن اللي ممكن يجي في التشايلد بيرنج بيريد ويعمل لنا اندوميترايتس ويعمل لنا اشرمان، اللي هو الاورجانيزم اللي ممكن بيأفكت البيزل لاير اوف ذا اندوميتريوم مش السوبرفيشال والانترميديت، ودول ما بيبقوش شادد، فلو هو افكتنج البيزل لاير اوف ذا اندوميتريوم ده مش بيبقى شادد، السوبرفيشال والانترميديت بس بيبقوا شادد، لكن في اورجانيزم بيأفكت البيزل لاير اوف ذا اندوميتريوم لانه اكشولي مش بيبقى اسندنج انفكشن، ده بيجي بلاد بورن انفكشن، فعشان كده بيأفكت البيزل لاير اوف ذا اندوميتريوم اللي هو مين؟ تي بي اندوميترايتس. عشان كده الاشرمان سندروم كان البروسيس بتاعته يا اما تي بي اندوميترايتس، تي بي جالها تي بي او اوفر كيراتينج، فهو التي بي الوحيد هي بتديك بقى هيستوري اوف تي بي، لان طبعا تي بي بيجي برايمري في اللانجز، فبتديك هيستوري اوف تي بي، وده اللي ممكن يعمل لها اندوميترايتس ويعمل لها اشرمان سندروم، لكن غير كده اشرمان سندروم انهيرد اوف للريكارنت بي اي ديز لان دايما بيبقوا بولي مايكروبيال لكن not due to تي بي is very rare او very specific type of بي اي دي. سؤال في الانفكشن. طيب يبقى كده خلصنا الانفكشن، نقلب على البليدنج. اوكي، يعني فيري كومن عيادتك هتبقى كلها تقريبا انفكشن او 3/4 انفكشن، وبعدين الربع اللي فاضل هيبقى تلتينه بليدنج، وبعدين التلت منه هيبقوا ما بين انفيرتيليتي وكونتراسبشن، ناس عايزه انفيرتيليتي وناس عايزه كونتراسبشن، لكن هيبقى بتاع 15% هيبقى جاي لك ببليدنج. بليدنج طبعا في اسمه كليندامايسين، في منه سابوزيتري اللي هو الكليندامايسين. طيب دلوقتي البليدنج احنا هنتكلم على البليدنج طبعا في التشايلد بيرنج. طب البليدنج في المينوبوز، لو واحده مينوبوزال وجالها بليدنج اسمه ايه؟
بوست مينوبوزال بليدنج ايه الموست كومن كوز اوف بوست مينوبوزال اتروفيك اندوميترايتس او اتروفيك فاجينايتس. فالموست كومن كوز اوف بوست مينوبوزال بليدنج هو اتروفيك اندوميترايتس او اتروفيك فاجينايتس. طب الموست سيريس هو الاندوميتريال كارسينوما بالظبط كده. فعشان كده بنقول any case او all cases of postmenopausal bleeding should be considered malignant until proved otherwise. مش عشان هو الموست common بس عشان هو الموست سيريس. فلازم الاول نكسكلود malignancy في البوستمنوبوزال بليدنج عشان اطمنها ورياشور اقول لها انت بس عشان عندك اترافيك اندوميترايتس فبالتالي عشان كده بيحصل شادنج او اترافيك فاجينايتس فالسكارينج ده هو اللي بيعمل لك شويه سبوتنج او بيعمل لك بوستمنوبوزال بليدنج. اعرفه ازاي؟ يعني لو واحده جايه لك ببوستمنوبوزال بليدنج هتعمل لها ايه؟ الترا ساوند. هو السكريننج بتاعنا الترا ساوند. ابص على ايه بالالترا ساوند؟ اندوميتريال ثيكنس. هو الموست اكسبتبل يعني موست يعني ارخن حاجه اكسبتبل في البوستمنوبوزال 5 ملم بالظبط كده. فلو انا ببص على البوستمنوبوزال وومن دي اللي عندها بوستمنوبوزال بليدنج بالالترا ساوند لقيت الاندوميتريال ثيكنس بتاعي 4 ملم اقول لها ايه؟ ممكن ده اتروفيك بقى ده اترافيك فاطمنها قال يشكون ان انت ده غالبا اترافيك اندوميترايتس او اترافيك فاجينايتس. فنديلها مثلا بريمارين كريم حاجه استروجين لوكال كريم عشان الفاجينايتس. او لو بتقول لك لا ده انا معايا كمان فاول سميلنج ديسشارج او كده خلاص ممكن نديلها برضه فيبرامايسين عشان الايتس او الاندوميترايتس اللي موجود. لو لقينا انه باي الترا ساوند الاندوميتريال ثيكنس بتاعنا اقل من 5 مللي. طب افرض انك انت عملت لها الترا ساوند لقيت الاندوميتريال ثيكنس بتاعك 7 مللي. لازم اعمل لها اندوميتريال بايوبسي لان ده اكتر من اكسبتبل من الكات اوف فاليو بتاعي اكتر من 5 مللي. فبالتالي لازم ان انا اعمل لها اندوميتريال بايوبسي. يبقى اقول لها لا مدام احنا محتاجين ناخد عينه من بطانه الرحم دي لان بطانه الرحم سليكه فمحتاجه اخد بايوبسي من الاندوميتريال ثيكنس ده. باخد البايوبسي ازاي؟ يعني هل انستيزيا ولا لا عمليات ولا لا؟ يعني هتعملوا لها اندوميتريال بايوبسي دايلاتيشن اند بايوبسي ولا هتعملوا لها اوفيس بايوبسي؟ دايلاتيشن. هي دي الاول احنا عملنا سكريننج ولا ما عملناش؟ السكريننج بتاعنا كان ايزوتون اوف الترا ساوند. طب انت دلوقتي بعد السكريننج عايز حاجه كونفيرماتري ولا عايز حاجه سكريننج؟ عايز حاجه كونفيرماتري. ايه الكونفيرماتري بتاعك؟ بايوبسي. هل بايوبسي دي تبقى فول كراتج بايوبسي ولا سامبلينج بايوبسي؟ سامبلينج بايوبسي هتبقى سكريننج ولا كونفيرماتري؟ هتبقى سكريننج طبعا طالما السامبلينج هتبقى سكريننج برضه يبقى انت هتعملها ري سكريننج صح ولا ايه؟ طب يبقى انت كده بعد ما عملت السكريننج بتاع الالترا ساوند هتروح تعمل لها سامبلينج بايوبسي ولا هتروح تعمل لها كيرات بايوبسي بالدايلاتيشن؟ لا لازم دايلاتيشن اند كيراتج اللي هي فول بايوبسي. امال مين بقى الكاتيجوري اوف بيبل القليله اللي هتعمل لها ري سكريننج انك انت تاخد منها سامبلينج من غير انستيزيا من غير ما اقول لها انت محتاجه حاجه زي مدام عشان نعمل لك عمليه بسيطه وكل حاجه بس لازم محتاجه بنج. مين العيانه اللي عامل لها ري سكريننج بسامبلينج بايوبسي؟ اسمها ايه السامبل بايوبسي دي برضه؟ هتبقى بايه؟ بيبال بالظبط. سمعتوا عن البيبال او شفتوها؟ بالظبط البيبال كويس. البيبال دي بتبقى حاجه طبعا هتخش تفتكروا الثيكنس بتاعها او الدايمتر بتاع البيبال قد ايه؟ هو احنا ممكن ندخل لحد كام من غير ما نعمل دايلاتيشن للسيرفكس؟ 3 مللي بالظبط كده لان الساوند 3 مللي فلازم تبقى هي اقل من 3 مللي عشان اقدر ان انا ادخلها. فبدخل هذه البيبال كويس واوقفها عند الشولدرز وبعدين في الفتحه الثانيه اللي موجوده دي بروح حاطه سرنجه واروح شافطه بيها فكده اعمل سكشن لشويه اندوميتريال سيلز من اللي موجوده. ده برضه سكريننج لان I didn't do a full carotid of the endometrium. طب مين البيشنت اللي هقول لها هعمل لك بيبال بايوبسي؟ 5 وهي عندها بالظبط 5 طب ما هي من 5 ل 7 دي طب ما هي ممكن تبقى كارسينوما ولا لا؟ ليه اعمل لها بيبال بايوبسي؟ تفتكروا انتوا يعني انتوا حكماء فمين البيشنت اللي هتقولوا لها لا انا هضطر اعمل لك معلش ري سكريننج مع ان الاوبتيمم ما دام ان انا اعمل لك كونفيرماتري واخد فول بايوبسي لكن في حالتك انت بالذات انا مضطر ان انا اجو فور ري سكريننج تاني. بالظبط كده هاي ريسك فور انستيزيا فانت بتويل بنفيت ريسك ريشيو. لقيت الست كبيره وكاردياك وماشيه مش عارف على ميديكيشن قد ايه ومغيره صمامين وماشيه على ماريفان وبتاع وقصص كده ففيري ريسكي فور انستيزيا فانت لازم تبقى الريسك ده بي اوتوي البنفيت ولا لا يعني بنفيت سوري اوتوي الريسك ولا لا. خلاص يبقى ممكن اعمل ري سكريننج. لو لقيت ان السامبلنج بتاعي طلع انه في اندوميتريال كارسينوما سيلز يبقى معلش يا مدام مضطرين ان احنا نجو فور كذا خلاص. لكن لو لقيت ان السامبل بتاعي بروليفريتيف اندوميتريوم او حاجه يعني ان هي ما فيهاش اي مشكله خالص يبقى مش محتاجه ان انا ادخلها العمليه.
فمش كل البيشنت بتعمل لهم طبعا سامبلنج اندوميتريال بالبيبال، انت بعضهم بس اللي هم يبقوا unfit for surgery او very risk for surgery. لكن العادي يعني باي ذا بوك كده ان هو طالما ان عملنا سكريننج لقينا الالترا ساوند اندوميتريال تكنس بتاعتنا اكتر من 5 مللي يبقى اجو فور اندوميتريال بايوبسي اللي هي دايلاتيشن اند كيراتيتش اللي هي بانستيزيا. طب مين البيشنتس الكاتيجوري القليله قوي اللي هي عامل لها بيبال بايوبسي؟ هم اللي بيبقوا انفيت فور سيرجري او ان هم فيري ريسكي ان هم ياخدوا انستيزيا. اوكي، لان احنا بنتكلم على بوست مينوبوزال، فالبوست مينوبوزال دي ممكن تبقى هايبرتنسيف ان كنترول دايابيتيك ان كنترول تخينه مش عارف عندها حاجات كاردياك بتاع، فساعتها يبقى ات وورث انك انت تجو فور البيبال بايوبسي. ولو على حسب بقى على حسب الريزلت بتاعت البيبال بايوبسي هتشوف ان هو ات وورث انك انت تجو فور انستيزيا او تعمل لها عمليه، ولا ات دازنت وورث فكفايه كده وانك انت تعملها بقى تريتمنت او مانجمنت للسامبل بتاعت البايوبسي ده. واضح البوست مينوبوزال بنتعامل معاه ازاي؟ طيب افرض هي بقى مش بوست مينوبوزال، هي واخده تشايلد بيرنج بيريد يعني اوت بيوبرتي تو مينوبوز وجايه لك بتشتكي من ابنورمال يوتراين بليدنج. هو ايه انواع الابنورمال يوتراين؟ هو ايه النورمال يوتراين بليدنج بس الاول؟ menstruation. مير menstruation بوصفها اللي هو ايه وصف النورمال menstruation؟ تقعد قد ايه؟ من 3 ل 5 ايام او ماكسيموم من يومين ل 7 ايام، هو ده يعني الرينج بتاعنا. طيب والاماونت اوف بليدنج او الاماونت اللي هي بتتغير باتش بير داي، او لو حاجه مثلا اوبجكتيف هنستخدمها عشان نعرف اذا كانت الاماونت اوف بليدنج دي اكسسيف ولا نورمال، ايه اللي هتسال العيان عليه؟ فاهم؟ الدايبرز بتشينج كام تايب بير داي، بس يعني وهي ممكن تتشينج لما يبقى سوفت، وفي ناس ثانيه لما يبقى سويد بس تبقى تعمل له تشينج. ايه الحاجه اللي احنا بيقول لك اذا كان فعلا البليدنج ده سيفير ولا لا؟ هتسال البيشنت عليه. كلاس بالظبط كده، بريزنس اوف بلاد كلاس. لو معاها بلاد كلاس يبقى ساعتها ده نورمال ولا ابنورمال؟ ابنورمال، ده سيفير. فاحنا النورمال بليدنج اللي هو المنستريشن هو بيجي في وقت المنسس ويبقى ريجولر، والديوريشن بتاعته هي من يومين ل 7 ايام ومعهوش بلاد كلوتس. لو اي حاجه ثانيه بمعنى ان هو لو بيجي ريجولر في وقت المنسس وبيقعد عليها 7 ايام بس 7 ايام بيبقوا سوفت وبلاد كلوتس وكده، ده نورمال ولا ابنورمال؟ ده ابنورمال. اسمه ايه ده؟ اللي احنا وصفناه دلوقتي مينوراجيا بالظبط كده، اللي هو اكسسيف نورمال فاجينال بليدنج، ده اسمه مينوراجيا تو بي انفستيجيت. طيب لو هي لا بيجي لها سبوتنج بين كل منسس والثانيه، ده مينوراجيا وبرده ده ابنورمال. يبقى احنا بنتكلم على ابنورمال فاجينال بليدنج اي حاجه غير النورمال اللي هو غير المنستريشن، سواء كانت الابنورماليتي دي ان ذا فورم اوف مينوراجيا او الابنورماليتي دي ان ذا فورم اوف مينوراجيا. طب واحده جايه لك بابنورمال فاجينال بليدنج في التشايلد بيرنج بيريد، تفكر في ايه؟ ايه الموست كومن؟ كونتراسبشن كومبليكيشن، تكون هي مركبه اي دي عامل لها مشاكل، او بتستخدم بيلز او اي هرمونز انجكتبلز او كده وعامله لها irregularity في السايكل due to irregular intake of pills او الانجكتبلز والامبلانتس. طبعا هرمونال بيعملوا irregularity في المنسس، او الاي دي عامل لها مينوراجيا، او ممكن بعد كده كمان ليتران لو عمل انفكشن سيفير يعمل لها ميتروراجيا. يبقى اول حاجه complication of contraception. ايه كمان؟ very common complication of pregnancy، ان هي تكون ما بتستخدمش contraception بس she got pregnant وعندها bleeding in early pregnancy، هي لسه مش عارفه she didn't do a pregnancy test، فمش عارفه ان هي حامل، جايه لك بتقول لك انا الدوره ملخبطه عليا، اصلها اخرت مش عارفه 10 ايام نزل عليا دم دلوقتي. فالموست كومن حاجتين اللي لازم يا اما كونفيرم يا اما اكسكلود ان هو complication of pregnancy complication of contraception. يبقى لما تجي لك واحده بتشتكي من abnormal vaginal bleeding وهي في التشايلد بيرنج بيريد، تحب تعمل لها ايه اول حاجه؟ pregnancy test and history عشان اشوف الهيستوري اوف كونتراسبشن اند pregnancy test عشان اشوف اذا كان pregnant ولا لا. هل البريجنسي تيست هيبين لي الاول البريجنسي ولا الالترا ساوند؟ pregnancy test طبعا، فمش هجو فور الترا ساوند ابدا، اجو فور pregnancy test. عشان كده برضه انتوا في العياده تلاقوا ست جايه بتشتكي من نزيف، تلاقوا النايب اول حاجه بيكتب لها pregnancy test، تقول له انا بنزف انا حامل ازاي؟ pregnancy test. ايوه لان ممكن تبقى يعني complication of pregnancy اللي هو bleeding early pregnancy، فلازم انك انت تاخد منها contraceptive history وتعمل لها pregnancy test دول. ولو لقيت ان هي contraceptive history هي اللي فيها مشكله، يا اما هتشينج بقى الاي دي، يا اما انك انت تقول لها تستخدم ازاي الهرمون الكويس، يا اما هتديها مثلا حاجات دافلون وكاتلون وحاجات كده لو هي مينوراجيا مع الاي دي، يعني هتمانج اكوردنجلي. طب طلعت ان هي لا دي complication bleeding in early pregnancy، يبقى هشوف بقى هو abortion ولا ectopic ولا vesicular hormone، يبقى همشي في السكه دي. طب افرض ان هي ما طلعتش complication of pregnancy ولا complication of contraception، يبقى كده هتفكر ازاي؟ هتعمل ايه؟ الترا ساوند. ليه؟ اللي هو زي ايه؟ عندها ovarian causes PCO او حاجه. PCO يعمل لها ايه؟ انوفيليشن. فبالتالي الانوفيليشن ده يعمل لنا irregular، يبقى ابص على اعمل لها الترا ساوند. يبقى الاول complication of pregnancy to be excluded، complication of contraception to be excluded،
الترا ساوند فور اورجانيك ليجن زي ما قلتوا حاجه اوفيريان كوز. ايه كمان؟ فايبرويد يعمل لي انهي نوع من الفايبرويد اللي يعمل لي irregular bleeding؟ السبميوكس بالظبط كده، لان الانترستيشال والسب سيريس دول مش هيعملوا، لا ده حاجه بره، انت لازم تبقى حاجه جوه الاندوميتريال كافيتي عشان تعمل لك بليدنج. فابص اذا كان في فايبرويد. ايه كمان؟ اندوميتريال بوليب، ممكن ده برضه هي اللي تروح عامله لي كل شويه شادنج كده. ايه تاني؟ لا احنا بنتكلم في الالترا ساوند. ايه اللي انا بدور عليه؟ على فكره لازم تبقوا عارفين بتدور على ايه. انت لو مش عارف بتدور على ايه مش هتلاقيه، حتى لو قدام عينيك. لو انت مش عارف بتدور على ايه مش هتلاقيه. انت you don't see يعني what's not in your mind، فانت لازم كويس تبقى عارف بتدور على ايه. لو انت مش عارف تدور على ايه مش هتشوفه. فبندور على اندوميتريال حتى عشان كده وانت بتكتب مثلا ريبورت، لو حد غيرك اللي هيعمل سونار تقول له مثلا تو سيرش فور مثلا فايبرويد او اندوميتريال بوليباي او اوفيريان ليجن او ايه تاني حاجه فيري كومن ان هي بتعمل لنا بليدنج؟ منوراجيا. اندوميتريوز بتعمل بليدنج شويه ازاي يعني؟ بين بالظبط، الاندوميتريوز بين مالهاش دعوه بالبليدنج خالص، مالهاش علاقه. ده هو اساسا الاندوميتريال كافيتي فله، ده هو الباثولوجي بتاع الاندوميتريوز بره اندوميتريال تيشو اوتسايد نورمال لاين اوف ذا كافيتي، فمالناش دعوه خالص. ما تعملش بين، ما تعملش ايه بقى اللي شبه الاندوميتروزس دي بس جوه المايوميتريم، يعمل لنا ليجن ويعمل لنا انكريز السيرفيس اريا اوف ذا مايوميتريم، فبالتالي يعمل لنا بليدنج ادينومايوزس بالظبط كده. فاحنا عندنا يا اما بنشوف اوفيريان مايوميتريم اندوميتريم، هي دول احنا ما عندناش حاجه ثانيه في هو يوترس واوفريز. فانت في الاوفريز تشوف فيه باثولوجي اورجانيك ليجن في الاوفري، اورجانيك ليجن في اليوترس اللي هو مايوميتريم فايبرويد اند ادينومايوزس، واندوميتريم بتاعنا بتاعنا اخباره ايه، واندوميتريال بوليباي. هو الموست يعني الكات اوف فاليو بتاع الاكسبتبل اندوميتريال ثيكنس لواحده تشايلد بيرنج قد ايه؟ 10 بالظبط، 10 دبل المينوبوز، لان دي عندها استروجين فاكسبتبل لحد 10. لو لقيته اكتر من 10 ده ابنورمال ومحتاجه اندوميتريال بايوبسي. يبقى بالتالي دول الحاجات اللي انا بدور عليها، في اندوميتريال ليجن ولا لا، ان ذا فورم اوف اندوميتريال بوليب او اندوميتريال ثيكنس تخين اكتر من 10 مللي، في مايوميتريال ليجن ولا لا، ان ذا فورم اوف فايبرويد او ادينومايوزس، في عندي اوفري في ليجن ولا لا، ان ذا فورم اوف فانكشنال اوفيريان سيست او بي سي او او وات في حاجه موجوده على الاوفري. طيب من الثلاثه ليجنز اللي احنا قلناهم دول مين فيهم تورز مينوراجيا ان يعمل لك اكتر مينوراجيا، ومين فيهم تورز ان يعمل لك اكتر ميتروراجيا؟ ايه رايكم؟ يعني لو هي جايه تشتكي من مينوراجيا اول ليجن تدور عليه فين؟ فندم فايبرويد و ادينومايوزس مايوميتريال ليجن بالظبط كده. لو هي جايه تشتكي من مينوراجيا يبقى بنشوف مايوميتريال ليجن. لو هي جايه تشتكي من متروراجيا افندم اوفيريان ممكن، لان هو الريجولاريتي اوف ذا سايكل بتبقى من الاوفري. وايه كمان؟ لو هي اندوميتريال ليجن تعمل لك مينوراجيا ولا متروراجيا؟ ايه رايكم؟ متروراجيا، لان ده اندوميتريم وتخين فممكن يشاد في اي وقت، مش لازم يشاد مع المنسس، بالعكس ده هو عشان تخين فممكن يحصل له شادنج ريجولار شادنج في اي وقت. فانت لو هي بتشتكي من متروراجيا اول حاجه تبص عليها الاندوميتريم والاوفريز. لو هي بتشتكي من مينوراجيا اول حاجه تبص عليها المايوميتريم. لازم يعني هو دي من الحاجات التكس اللي لازم تبقى انت عارفها عشان تعرف انت بتدور على ايه كويس. فهو دي الحاجات اللي احنا بنبص عليها. يبقى جايه لنا تشايلد بيرنج بيريد، حامل يا مدام ولا بتستخدمي حاجه لمعنى الحمل؟ لا بستخدم حاجه لمعنى الحمل. يبقى هي دي غالبا كده. فاكمل الفلو تشارت بتاعي عشان ممكن يبقى اسوشيتد حاجتين، ما هي ممكن تبقى معاها يعني بتستخدم اي دي بس كمان معاها فايبرويد انها كذا ومعاها كذا، يعني ممكن تبقوا حاجتين مع بعض. فانت الاول تبقى ده احط في بالي ان ممكن يبقى الكونتراسبشن هو اللي عامل لها مشكله، بس احاول اكسكلود برضو ان هو ما يكونش فيه اورجانيك ليجن. طلعت حامل لا خلاص دي مش قصتي خالص، يبقى انا بشوف البليدنج ان ايرلي بريجنسي. طيب طلع ان هي ولا حامل ولا عندها بتستخدم ميثود اوف كونتراسبشن، يبقى انا ما بين اورجانيك ليجن او ايه الليجن الثاني اللي يعمل لي irregularity في السايكلز او كده او مينوراجيا او كده وما يكونش اورجانيك، يعني اعمل لها سونار فله يوترس تمام والمايوميتريم تمام والاندوميتريم تمام والاوفرز تمام، وبرده هي الكامبين بتاعها متروراجيا او الكامبين بتاعها مينوراجيا جنرال ديسفانكشنال. يبقى ديسفانكشن بقى، ما احنا عندي يا اما اورجانيك يا اما فانكشن، يا اما فانكشنال بروبلم اللي هو اسمه ديسفانكشنال، يا اما اورجانيك ليجن. فانا بعمل الالترا ساوند عشان اشوف الفانكشنال ولا الاورجانيك. الاورجانيك طبعا، فده عملت الترا ساوند اي اكسكلودد او اي كونفيرمد ان اورجانيك ليجن. طب لقيت ان ما عندهاش اورجانيك ليجن، يبقى ساعتها يبقى انا I'm left مع بس الديسفانكشنال ليجن، سواء كان ديسفانكشنال ده جنرال
او لوكال. ايه الجنرال ديسفانكشن ليجن يعمل لها irregularity؟ حاجه بقى او جنرال كوزز جنرال كوزز اللي هي عندها ليفر ترابلز والكوagulation فاكتورز بتاعتها وحشه، عندها مش عارف ثرومبوسايتوبينيا، حاجه من عندها يعني عندها حاجه من الكلوتنج فاكتورز فيها ابنورماليتي او الليفر او كده، وغالبا هتبقى هي عارفه او تكون ماشيه على انتي كواجولانت يعني ماشيه على ماريفان او حاجه من دي. فمن شويه بروبر هيستوري معاها يا مدام هو انت ما بتاخديش حاجه للسيوله، مش ماشيه على اسبرين، مش ماشيه على كليكسان، مش ماشيه على هيبارين، ما بتاخديش حاجه من دي. طب عندك مشكله في التجلط، انت بتاخدي مثلا بليتلز، بتاخدي ستيرويد، يعني غالبا هي هتبقى عارفه، مش هيبقى اول برزنتيشن. او يبقى ديسفانكشنال لوكال. يعني ايه ديسفانكشنال لوكال؟ ايه ديسفانكشنال لوكال؟ اللي هو انوفيليشن. يعني احنا عارفين ان الموست كومن كوز اوف انوفيليشن هو بي سي او، بس مش كل انوفيليشن از بي سي او، فهي انوفيليشن لان هو الفانكشن اللي بيعمل ريجولاريتي للسايكلز هي الاوفيليشن. فلو هي عندها irregular يبقى كده عندنا انوفيليشن، فهو ديسفانكشن ان ذا فورم اوف يعني انوفيليشن. تاني عشان بس السكيم ده مهم جدا وكتير قوي حتى من النواب تلاقيهم متلخبطين، واحده بليدنج ايه ده هيعملوا لها ايه؟ يعملوا لها سونارو بس وما يعرفوش يبروسيدوا. لا لازم نبقى عارفين بنعمل ايه عشان ايه ونبروسيد ازاي. يبقى اول حاجه هيستوري بتاعتي كونتراسبشن pregnancy تيست، طلعوا الاثنين لا يبقى not complication of pregnancy ولا complication of contraception، يبقى كده اعمل لها التراساوند عشان اشوف اورجانيك ليجن. طلع عندي اورجانيك ليجن in the form of fibroid يبقى هشوف هتريتمنت للفايبرويد. ادنومايوزس برضه تريتمنت ادنومايوز. اندوميتريال ثيكنس اكتر من 10 مللي يبقى تتكحت واكمل في السكه دي. لا طلع عندي اوفيريان باثولوجي يبقى اشوف الاوفيريان باثولوجي ده هعالجه ازاي. طلع زي الفل ومفيش اي حاجه الالتراساوند فيري نورمال، يبقى انا كده عندي dysfunctional lesion. وقدر ان هو كان dysfunctional ده سيستميك يبقى الدراجز والانتي كواجولانتس والليفر فانكشنز والبليتلتس والكلام ده، او اورجانيك لوكال dysfunctional لوكال اللي هو فيه abnormality في الفانكشن بتاع الاوفري. طب لو هي طلعت dysfunctional local يعني ايه؟ يعني هي جايه شكوتها ايه؟ عشان بس ما نتوهش من بعض، هي جايه تشتكي من ايه؟ bleeding irregular bleeding. وانت by exclusion عرفت ان هي dysfunctional bleeding يعني dysfunctional uterine bleeding عشان عندها مثلا anovulation او كده. تعمل لها ايه؟ عشان نشوف مثلا لو عندي ده لوكال ولا من اكسس بويز مثلا لوكال ولا من هاير ليفل. يعني ايه الاكسس؟ فور اكزامبل مثلا نشوف الليفل مثلا استروجين وبروجستيرون وكده. ايوه. بعد كده لو لقينا ان الموضوع abnormal ممكن نبروسيد FSH و LH عشان to exclude pituitary causes مثلا، او اشوف يعني السبب عندي في الاوفري ولا في البيتويتري. كويس، عرفت السبب في الاوفري او في البيتيوتري، اعمل لها ايه؟ treat accordingly نشوف هي عاوزه fertility ولا لا. بمعنى هي جايه لك بتشتكي من ايه الاول؟ بس عشان كده لو قلنا اول حاجه ما نتوهش من بعض، هي جايه بتشتكي من بليدنج صح؟ شكوتك ايه يا مدام؟ بليدنج. ايوه يعني انت مش عايزه حمل، انا عندي 10 عيال وباخد كنت كونتراسبشن والكلام ده، فهي شكوتها ايه؟ كويس، يبقى هعمل لها ايه؟ تاني برضه عشان بس نبقى، لان البوينت دي هي دي الاجابه التيبيكال التراديشنال اللي انا باخدها من كل الطلبه والدكاتره الامتياز، بس لازم نبقى عارفين ومقتنعين بالمانجمنت بتاعنا. يبقى احنا دلوقتي عرفنا باي اكسكلوجن ان هي due to dysfunctional lesion يعني عندها مشكله في الفانكشن، مشكله في الاوفيوليشن. اعمل لها وهي جايه ببليدنج اعمل لها ايه؟ هرمونال بروفايل. عشان انا بقول اللي انتوا بتقولوه، انا مش بقول اللي هنعمله للعيانه، انا بقول اللي انتوا بتقولوه. انا بعملها هرمونال بروفايل عشان نشوف مشكلتها ايه في الاوفريز، وان ايه الهرمونز اللي وحشه في الاوفريز، وهي فعلا ان الاوفريز ولا كمان في مشكله في البيتيوتري، والبيتيوتري ايه المشكله اللي فيها، واذا كان وبعدين لا ما لازم تبقوا عارفين انتوا بتعملوا الخطوه دي ليه. ممكن بقى نمشيها لو هي مش عاوزه fertility. لا هي اساسا مش عايزه fertility صح، ما عشان كده اول السيمتوم او الكومبلين بتاع البيشنت احنا ده اول حاجه بنمشي عليه عشان نبقى عارفين في الاخر احنا هنعمل مانجمنت ايه. هي اساسا مش عايزه fertility، هي عايزه regulation of the cycle، لان هي جايه لنا الكومبلين بتاعها irregular vaginal bleeding. ايوه ما دام عايزه fertility ولا لا، وده حتى من اول الكومبلين واحنا قاعدين قبل ما نقوم نكشف ونعمل انفستيجيشن لازم نبقى عارفين احنا التارجت بتاعنا ايه، لان التارجت هيختلف المانجمنت بتاعي على حسب التارجت بتاعنا اللي هي عايزاه العيانه يعني. فمهم قوي ان احنا نبقى عارفين العيانه عايزه ايه. فالعيانه مش عايزه fertility، العيانه عايزه regular cycles. طب انا عملت هرمونال بروفايل ليه؟ فرق معايا في ايه؟ في المانجمنت. هرمونال بروفايل وبعدين اشوف يا مدام لا انت روحي اعملي استروجين بروجستيرون واف اس اتش وال اتش، اف اس اتش وال اتش في داي 2 بروجستيرون في داي 21 واستنى نكمل، وبعدين بعد كده اف اس اتش، وبعدين بعد كده لا انت بيتيوتري لا انت اوفيري لا بتاع هديها اوسي بيس. طب فرقت معايا ايه الانفستيجيشن؟ مثلا لو بيتيوتري تيومر او هانتومس
هي البيتيوتري تيومر هتعمل لنا اول سيمتوم بتاعنا ومش بس انفيرتيلتي، هتعمل سيمتوم ايه المصنع البيتيوتري جلاكتوريا مش كده ولا ايه؟ فدي مش هتبقى جايه لنا اساسا بالريجولار بليدنج. يبقى انا ليه؟ ما انا لازم ابقى حاجه، ما هو لازم ابقى فاهمه انا بمشي في السكه دي ليه. الفرق بين الدكتور الشاطر، وكلمه شاطر دي على فكره اللي هو يعني بيشغل كل مخه ويوصل لديفرنشال دايجنوز، والدكتور اللي بيبقى حافظ الكتاب ان في واحد عارف هو بيعمل ايه ويختار انفستيجيشن واحده او اثنين او كده عشان يوصل للدايجنوز بتاعه، وفي واحد تاني يكتب الانفستيجيشن موجوده في الكتاب دي وبي، فتحنا ايه ده كل ده خلاص خدي اعملي الكلام ده كله يا مدام وارجعي لي. هي لو فتحت جوجل هيقول لها الكلام ده هتروح تعمله. فانت لازم تبقى انت هدفك يو ار وايز او حكيم. ليه؟ لان انت بتبقى عارف انت بتعمل ده ليه، بتعمل ده ليه، بتعمل ده ليه. يبقى البيشنت اللي جايه لك بإيريجولار فاجينال بليدنج في التشايلد بيرنج بيريود، عملت لها اكسكلوجن للكونتراسبشن وبريجنسي، وبعدين عملت لها الترا ساوند واكسكلودد اورجانيك ليجن، وخدت منها بروبر هيستوري عشان السيستميك ديسفانكشن ما عندهاش، يبقى انت يو ار ليفت وذ ان هي عندها irregularity في الاكسس بتاعها طبعا، عشان كده ما عندهاش اوفيليشن ده اكيد، فعشان كده ده عامل لها irregular vaginal bleeding. هتعمل لها ايه؟ هديلها اوسيبيس، هديلها اوسيبيس، هديلها اوسيبيس. اكتر حاجه بتريجوليت السايكلز هو الكومبايند اورال كونتراسبتيف بيلز، هديلها اوسيبيس سو لونج ان هي اتس نوت كونترا انديكيتد. هل في بليس ان انا اعمل لها يعني ات ورث ان انا اعمل لها هرمونال بروفايل؟ خالص، الا لو كانت عايزه فيرتيليتي، يعني ده من بابه انت عايزه ايه. ما عشان كده لو كنتوا تاخدوا بالكم في العيانين اللي بيجوا لنا في العياده كنت اسالك تقول جايه من irregular vaginal bleeding، اصل الدوره ملخبطه عليا، اصل الدوره مش منتظمه، اصل انا عندي وجع في الجماع، اي حاجه اي كومبلين. ايوه يا مدام يعني انت مش عايزه فيرتيليتي؟ لا مش عايزه خالص، مش عايزه فيرتيليتي. طب يعني الدوره ملخبطه عليكي، انا ممكن ما هي تبقى متخيله ان هي لما الدوره تتظبط هتحمل، فبقول لها على طول على فكره اكتر حاجه بتظبط الدوره الرسم عن الحمل. تلاقي اجابه لا رسم الحمل ده انا عايزه، ايوه يعني انت دلوقتي عايزه الحمل البرايورتي ولا ريجوليشن اوف سايكل، لان انا ممكن اخليكي تحملي باندكشن اوف اوفيليشن without regulating the cycles، او ممكن انا اظبط لك السايكلز باو سي بيز without الاكسس خالص، انا هجيب لك artificial menstruation very regular. فانت عايزه ايه برايورتي؟ لا اصل انا ولا عارفه اصلي ولا صوم ولا بتاع وكده، لا انا عايزه ريجوليت السايكلز. وانا اساسا كنت بدور على لما كنت ماشيه اساسا على لولب يعني، بس عندي دلوقتي ريجولار فاجينا. فمهم جدا الكومبلين بتاع العيانه، وتبقوا انتوا اول خطوه تتاكدوا انه فعلا ده الكومبلين بتاع البيشنت، لان العيانات كويس وبالذات عندنا في الكالتشر بتاعنا الايجيبشن كالتشر هتلاقوها ممكن ما تبقاش ستريت فورورد معاك، وحتى لو انت الدكتور المعالج بتاعها فانت لازم تبقى مفهمها انا هريجوليت السايكلز براس منع الحمل، تمام كده يا مدام؟ لا تمام ايه؟ فتبقوا انتوا فاهمين فعلا ايه هو المين كومبلين بتاع البيشنت. يبقى هل لازم طالما ان هي جايه لي بديسفانكشن الاكسس فيه ديسفانكشنال ان انا اتارجت الكوز؟ يعني مثلا هي انوفيلاتري فادي لها اندكشن اوف اوفيليشن؟ على حسب، لا على حسب هي عايزه ايه. ادي لها اندكشن اوف اوفيليشن ليه لو هي مش عايزه حمل؟ ادي لها اندكشن اوف اوفيليشن ليه تقعد اعمل لها فوليكيومتري اندكشن اوف اوفيليشن لو كانت هي عايزه حمل؟ لو مش عايزه حمل وعايزه بس تريجوليت السايكلز خلاص ما انا هريجوليت السايكلز باسهل حاجه بتريجوليت السايكلز هي الكومبايند اورال كونتراسبتيف بيلز، طالما انها مش كونترا انديكيتد. وهنتكلم دلوقتي عن الحاجات الكونترا انديكيشن. مهمه دي جدا في دماغكم، لان بلاقي صعوبه في انكم تتقبلوا ايه ده، ازاي انا اتريت سيمتوماتيك تريتمنت وليس كوزيتيف تريتمنت. ما هو ان انت بتريت كوزيتيف تريتمنت لو هي عايزه فيرتيليتي، لكن هي مش عايزه فيرتيليتي خلاص انت هتدي سيمتوماتيك تريتمنت، انت مش محتاجه لان ده مش حاجه مالجنسي، يعني بي سي او از نوت مالجنسي، فهو اللي محتاج كوزيتيف تريتمنت لو هو حاجه مالجنسي مثلا، لكن لا اتس بناين ديس اوردر، فانت بتريت الحاجه اللي هي عندها. واوريدي الكومبايند اورال كونتراسبتيفز دول لو انت قلقان مثلا من الهايبر استروجينيك ستيت بتاع البي سي او، طب ما هم فيهم بروجستيرون يعني، فبالتالي انت مش هيعمل لها اندوميتريال هايبربليزيا مثلا البي سي او، لان انت اوريدي بتديها سي او بيز اللي هم فيهم بروجستيرون برضه. واضحه القصه دي؟ في سؤال؟ يبقى تاني الفريم او الفلو تشارت او السكيم بتاعنا في التشايلد بيرنج بيريد، لو احنا جايين لنا بإيريجولار فاجينال بليدنج سواء مينوراجيا او متروراجيا، انت حامل يا مدام واعمل لها بريجنسي تيست، انت بتستخدمي حاجه كونتراسبشن واشوف ايه نوع الكونتراسبشن اللي هي بتستخدمه عشان كل واحد يعني اكوردنجلي. خلاص طلعت مش حاجه من دول يبقى بشوف في اورجانيك ليجن ولا لا، اللي هو اعمل لها الترا ساوند. الترا ساوند اشوف المايوميتريم فيه ليجن ولا لا، فايبرويد او ادنومايوزس، الاندوميتريم فيه ليجن ولا لا، اندوميتريم تكنس اكتر من 10 مللي، الاوفرز عليه اوفيريان سيست ولا لا، حاجه زي كده ان هي تو بي تريتد. التريتمنت بتاع الفايبرويد اكوردنجلي هي عايزه خلفه مايومكتومي، هي لا مش عايزه خلفه هيستريكتومي، هو فيري مينيمال، يبقى بديها حاجات مثلا هيماتانكس ومش عارف وحاجات هيموستوكس وحاجات كده.
طيب اوفيريان سيست، فانكشنال اوفيريان سيست، ايه التريتمنت بتاع الفانكشنال اوفيريان سيست؟ او سي بيز بالظبط، برضه كومباين اورال كونتراسبتيف بيلز. بس لو لقيت اندوميتريال ثيكنس اكتر من 10 مللي يبقى ساعتها بعمل لها ايه؟ دايلاتيشن انكوراتج بايوبسي عشان اشوف ده بروليفريتيف ولا اندوميتريال هايبربليزيا ولا اندوميتريال كارسينوما ولا ايه. طب لقيت لا ما فيش اورجانيك ليجن والالترا ساوند بتاعنا فله، الاوفريز ما فيهمش حاجه والمايومتري ما فيهوش حاجه والاندوميتري ما فيهوش حاجه، يبقى ساعتها اعمل ايه؟ ديسفانكشنال، يعني يا اما اشوف في ديسفانكشنال جنرال كوز، لا ما فيش ديسفانكشنال جنرال كوز يبقى كده اديلها اوسيبيز كومباين اورال كونتراسبتيف بيلز عشان تريجوليت السايكلز. في سؤال في البليدنج، يبقى كده اتكلمنا على البوست مينوبوزال بليدنج واتكلمنا على البليدنج اللي هو في التشايلد بيرنج بيريد وازاي السكيم بتاع ده بنعمل له ايه، اللي هو اترافيك ولا مالجنسي وعلى حسب الاندوميتريال ثيكنس بتاعنا، والسكيم بتاع التشايلد بيرنج بيريد. اخر حاجه هنتكلم عليها اللي هي الكونتراسبشن. اوكي، الكونتراسبشن اللي هو بيجي لنا في عياده الجاينيكولوجي. كونتراسبشن، ايه الميثودز اوف كونتراسبشن افيلبل ان ايجيبت؟ اورال، او اللي هم كاتيجوري كبيره اسمها ايه؟ هرمونز. الهرمونز، وكان الهرمونز دول in the form of oral injectables patches implants كويس، او vaginal rings. خلاص، فدول الهرمونز اللي احنا نعرفهم، او هرمون الكونتراسبشن، او ميكانيكال باريرز زي الكوندومز بالظبط كده، لان الدايفرام والكاب والكلام ده مش موجودين قوي في مصر. فهو الكوندومز ميل ولا فيميل كوندوم اللي موجود افيلبل؟ الاثنين بقى افيلبل ان ايجيبت اكتر الميل كوندومز بالظبط كده، الميل كوندومز. وده ميزته ان هو بيبريفنت برضه كمان اس تي ديز وايزي وكده، مش بيتشينج اي هرمونز فيها والكلام ده. بس الاكسبتنس هتلاقيه عندنا يعني ممكن الاكسبتابيلتي بتاعته ايه؟ عاليه ولا قليله عندنا في الشرق الاوسط ان جنرال؟ قليله جدا. من الميلز ولا من الفيميلز؟ من الاثنين، دي حقيقه، من الاثنين على فكره، من الاثنين. يعني برضه الفيميل ما بتبقاش محبذه الميل كوندوم، والميل ما بيبقاش محبذ الميل كوندوم، فده بالنسبه للكوندوم. طيب ده الكوندوم، يبقى احنا كده قلنا هرمونال وايه؟ الكاتيجوري الثانيه يا دكاتره او بارير. ما هو البارير ده الكوندوم والميكانيكال ده الكوندوم برضه. هو الاي دي ده ميكانيكال؟ لا، ده بيورك باي ايه؟ سكريتنج هرمونز. الاي دي لا سوري بيعمل الامبلانتيشن ده لو هو كابر اي دي فعلا، لكن لو هو ما فيهوش كابر قوي هيبقى الانفلاماتوري رياكشن بتاعته عاليه؟ لا، امال بيورك باي ايه؟ اساسي بريفنت امبلانتيشن. هو في ايه؟ ده اي حد ماشي في الشارع عارف بريفنت امبلانتيشن لان انا بحطه فين؟ انا بركب هذا الاي دي مكانه فين؟ الفاندس اوف ذا يوترس اللي هو المكان بتاع الامبلانتيشن، لان دايما الامبلانتيشن 99% من الامبلانتيشن بيبقى فاندر، فانت بتركب الاي دي في الفاندس. يعني الاي دي ده بصوا طوله قد ايه؟ ده ما يجيش 2 سم اساسا ولا 2 سم ونص. امال اليوترس طوله قد ايه؟ 1 في 2 في 3. فطوله بقى بيبقى الواحد ولا الاثنين ولا 3؟ 3 اكيد. يعني ما اكيد ده اللي هو يعني في عندنا عرض وسمك وارتفاع، فارتفاع اليوترس 3 انشز اللي هو كام سنتي؟ الانش قد ايه؟ كام سنتي؟ 2.5، فبالتالي 3 يعني 7.5 سم. فطول اليوترس 7.5 سم، طول الاي دي 2.5 3 سم. فبالتالي الاي دي ده ممكن يركب في لور في اليوترس او ابر في اليوترس. بتركبه تحت ولا بتركبه فوق؟ فوق طبعا عشان يبريفنت الامبلانتيشن. هو بيأكت باي بريفنتنج امبلانتيشن. حتى لما بتعمل الترا ساوند عشان تشوف الاي دي انسايت ولا لا. يعني ايه انسايت وان بليس؟ او يعني ايه ان بليس؟ يعني واصل للفندس. لو لقيته لور يبقى ممكن يحصل بريجنسي اون توب اوف اي دي. ده اللي تسمع ان واحده ست حملت وهي مركبه لولب، لان كان اللولب ديسلوش ديسبليس من مكانه داونورد، فبالتالي مكان الامبلانتيشن في الفندس امتي فيحصل بريجنسي اون توب اوف اي دي. فهو الاي دي بيورك باي بريفنتنج امبلانتيشن. يبقى احنا التو كاتيجوريز المنتشرين في مصر يا اما هرمونال كونتراسبشن يا اما اي دي. الاي دي باي بريفنتنج امبلانتيشن. امال الهرمونال بتورك ازاي؟ هو لكن في حمل بس هو مفيش حمل كويس. يعني هتعمل ايه؟ يعني ايه الميكانيزم اوف اكشن اوف هرمونال؟ اندوميتريال تشينجز اللي هو ده البروجستيرون بيعمل لك شويه اتروفي للاندوميتريال، بس هو ده المين اكشن بتاعها. بتعمل شادنج ريجولار شادنج. ما هو هتعمل ريجولار شادنج. هو ده ما هو طب ما هو المنسس بتعمل ريجولار شادنج. وما الست بتحمل ليه؟ طالما ان هو في عندها ريجولار شادنج. بريفنت اوفيليشن دي بيزك. بريفنت اوفيليشن
الهرمونز سوري ده اي دي، الهرمونز بتبريفنت اوفيليشن، بتنهبت الاكسس، بتبريفنت الاوفيليشن. يعني الهرمونز مفيش بويضه هتطلع، يعني هيفضل مخزون المبيض كده بتاعها زي ما هو، مفيش بويضات بتخرج منه، او بمعنى اخر بخلي الاوفيلز بتوعها دورمنت يعني ما بيعملوش الاوفيليشن بتاعتهم ومش بيسكريتوا الحاجات بتاعتهم، يعني دورمنت اوفيلز فور ا وايل طول ما هي بتستخدم هذا الهرمون الكونتراسبشن. لكن الاي دي ده بيبريفنت الامبلانتيشن، لكن الهرمون اللي بيبريفنت اوفيليشن. عشان كده اللي بيستخدموا اي دي يجي لهم ديسمينوريا ولا لا؟ يعني الهرمون والاي دي الاثنين هيجي لهم مانسس ولا مش هيجي لهم مانسس؟ هيجي لهم مانسس. واحده بيجي لها ويزدرول بليدنج والثانيه بيجي لها المانسس العاديه بتاعتها. فبتاعه الاي دي هيجي لها سبازماتيك ديسمينوريا ولا مش هيجي لها؟ هيجي لان هي اوفيلاتري ولا مش اوفيلاتري؟ اوفيلاتري، ده بيحصل لها اوفيليشن والسبيرم ممكن يجي ويحصل فيرتلايزيشن، بس يجي يحصل له امبلانتيشن هيلاقي بقى هيبريفنت الامبلانتيشن، فممكن ان هو ينزل لان هو بريفنت الامبلانتيشن. حتى اول ما الاي دي ظهر كان السعوديه ما يعني didn't approve it لان هو in the form of abortion، لانه زي prevent implantation بس في fertilized ovum او في fetus حصل، او يعني fertilized ovum موجوده وجايه تحصل لها implantation، it prevented the implantation وحصل shedding at the time of menses suspected menses، فعشان كده هي ما كانتش عارفه يعني ما عرفتش انها حامل وابورتد يعني. لكن الهرمون اللي بتشتغل ازاي؟ بتبريفنت الاوفر انها تطلع الاوفيليشن، فحتى لو في سبيرم هيميت مين؟ ما فيش اوفر طلعت خلاص، يبقى كده مش هيحصل من بيبو حمل اصلا، مش هيحصل اساسا ميتنج لسبيرم مع اوفر، ما فيش اوفر، ما هو في بريفنشن اوف اوفيليشن. فالهرمونال بتاكت باي بريفنشن اوف اوفيليشن، لكن الاي دي بياكت باي بريفنتنج امبلانتيشن، فلازم البيزك دي نبقى عارفينها. طيب بالتالي لما هي بقت انوفيلاتري او انا منعت الاوفيليشن عندها، فهيجي لها مانسس ولا لا؟ هيجي لها مانسس، هتبقى معاها سبازماتيك ديسمينوريا ولا لا؟ لا بينلس منستريشن، لان هي ولا في بقى بروجستيرون وسكريتوري اندوميتريوم وبروستاجلاندينز والقصه دي. حتى كتير جدا من الستات اللي ماشيين على راس منع الحمل وتبطلها تيجي تقول لك انا المانسس بقت تجيلي بوجع، انا متعوده عليها كانت بتجيلي من غير وجع. ايوه لانك انت كنت ماشيه على او سي بيس اللي هي بتجيب لك بس ويزدرول بليدنج من غير اوفيليشن من غير سبازماتيك ديسمينوريا ولا حاجه. خلاص. وبرده بعد ما بتوقف البيلز بتبتدي المانسس تجيلها اكتر ولا اقل؟ البروجستيرون بيعمل اتروفي الاندوميتريوم اللي هو ساعتها البروجستيرون اللي في الهرمونز ده، ولا بيعمل اتروفي، فبالتالي وهي ماشيه على او سي بيز الاماونت اوف مانسس هتبقى اقل ولا اكتر من اللي هي متعوده عليه؟ اقل من اللي هي متعوده عليه. فلما تبطل الاو سي بيز هتيجي بتو كومبلينتس ان هي هتبقى فيها عندها بينفل منستريشن واكسسيف بالظبط كده. بس عشان نبقى كل ده فاهمين، ولما تيجي الكومبلينت ده ما نقلقش ونتخض ونقول لها ازاي بيحصل، لا عادي طبيعي ما دام انت كنت ماشيه على راس منع الحمل اللي هي بتخلي الكميه قليله ومن غير وجع، بعد ما بطلتيها رجع تاني التبويض عندك طبيعي فبقى عندك وجع وبقت كميه المانسس هي ده. طيب يبقى تاني نرجع للكونتراسبشن، قلنا يا اما هرمونال يا اما اي تي. نمسك في الهرمونال، ايه الفورم اوف هرمونال كونتراسبشنز اللي تعرفوه؟ اورال وانجكتبلز وامبلانتس وباتشز وفاجينال. طب ايه اللي افيلبل في الوحدات الصحيه والقصر العيني ووزاره الصحه؟ الاورال والانجكتبلز والباتشز ساعات كان في بيشنت كانت هي مركبه ولا احنا اللي اتناولنا؟ لا كانت مركبات، لا مش افيلبل في امال ايه النوع الثالث اللي احنا الامبلانتس؟ لما تقف في العياده الامبلانتس الامبلانون ما عندنا، فاحنا اللي بنركبه، او الوحدات الصحيه لما تبقوا تتوزعوا التكليف على الوحدات الصحيه بتاع تنظيم الاسره، فانتوا هتلاقوا عندكم الاورال والانجكتبلز والامبلانتس. الاورال دول هو ايه الهرمونز اللي احنا هنشتغل بيهم بس دلوقتي عشان نبقى متفقين مع بعض؟ استروجين وبروجستيرون مع بعض، او بروجستيرون اونلي. ممكن يبقى في استروجين اونلي؟ لا طبعا، بالرغم ان الاستروجين هو الاساس اللي بيمنع الاوفيليشن، بس ما ينفعش ان انا ادي استروجين اونلي واجيب لها اندوميتريال كارسينوما وبراست كانسر وكده، فلازم يبقى معاه بروجستيرون، يعني هدي استروجين ان بروجستيرون او بروجستيرون اونلي. طيب الاورال دول استروجين بروجستيرون ولا بروجستيرون اونلي؟ في بالظبط كده، في استروجين ان بروجستيرون هو الكومباوند، وفي بروجستيرون اونلي. طب ايه الاختلاف ما بينهم في طريقه الاخذ؟ يعني الكومبايند اورال كونتراسبتيف اللي فيهم استروجين بروجستيرون الست بتاخدها ازاي؟ نفس الساعة كل يوم لمدة 21 يوم بالظبط كده. تبتديهم من انهي يوم؟ من 5 يوم لنزول البيريد بالظبط، وتبتديها من day 5 of the period، يعني day 1 ده الدي اللي هو بتاع المانث اوف menstruation، فday 5 of the period، وتبتدي تاخدهم daily at the same time كل يوم لمدة 21 يوم. هتبطل
هينزل عليها بالظبط كده خلال اسبوع ينزل عليها الويزدرول بليدنج بتاعها. هل سيف انه يحصل انتركورس في الفتره اللي ما بتاخدش فيها بيلز ومستنيه انه يحصل فيها ويزدرول بليدنج؟ سيف طبعا، لان هي بتاكت سايكليكال، هي مش بي ار ان ريكوست نيد ولا لما جوزها يجي لها ولا عند اللزوم ولا قبل الانتركورس، هي لازم تاخدها كده ريجولر حتى لو جوزها مسافر اسبوع، لازم تفضل برده ماشيه عليها عشان يحصل انهبيشن اوف اوفيليشن، فهي بتاكت ثرو انهبيشن اوف اوفيليشن، حتى لو كان عندها هي الوقت اللي هي ما بتاخدش فري بيلز فيها، ما بتاخدش فيها بيلز برده اوريدي الاوفيليشن انهبيتد او السايكل بتاعتها انهبيتد. فهي في الكومبايند اورال كونتراسبتيفز بتاخدها من 5 يوم لنزول البيريد كل يوم ديلي لمده 21 يوم، يخلص الباكج تبطل، يحصل لها ويزدرول بليدنج خلال اسبوع، تبتدي تاني من 5 يوم لنزول البيريد ان هي ترجع تاخدها تاني. ده الكومبايند. طب امال البروجستيرون اونلي بيلز بتتاخد ازاي؟ ديلي بتوقفها؟ خالص without stoppage، يعني البروجستيرون اونلي بيلز ما بتوقفهاش خالص لان هي هرمون واحد، وبرده الانهبيشن اوف اوفيليشن مش 100% زي الكومباين، بيورك بقى بالميوكس بلاج ان هو بيعمل ثيكنس في الميكوزا بتاعت السيرفكس، اتروفي للاندوميتريوم اكتر، فعشان كده لازم تفضل ماشيه عليها على طول على طول كل الايام ما بتوقفهاش خالص. فهو ده الفرق الجوهري ما بين طريقه الاخدان بتاعه الكومباين وبتاعه البروجستيرون اونلي. طب ايه البنفيت بتاعك؟ هو كده يبقى مور ايفكتيف ان هو بيمنع الاوفيليشن، الكومباين ولا البروجستيرون اونلي؟ الكومباين طبعا. طب ليه عندنا بروجستيرون اونلي؟ ما نكتب لكل العيانين كومباين. بالظبط. في ناس كونترا انديكيت انك انت تديلهم الاستروجين، زي مين؟ عندهم فاميلي هيستوري اوف بريست كانسر، فانت بالتالي ما تقدرش تديهم الاستروجين، فبتديهم بروجستيرون. دي بي تي وكوروناري هارت ديزيز، لان الاستروجين هو اللي بيعمل كواجيلوباثي، فبالتالي بيزود الهايبر كواجيلابيلتي، فعشان كده لازم انك انت ما تديهمش استروجين وتديهم بروجستيرون. مين كمان؟ الروماتويد والازماتيك واللي عندهم دي بي تي واللي عندهم بريست كانسر والسموكرز واللي سنهم عالي، لان دول السموكرز واللي سنهم كبير وكده بيبقوا يعني لايبل اكتر للدي بي تي وكده والثرومباتيك ايفنتس. مين كمان الاساسي حتى بيسموها اقراص لما تروحي في الرضاعه، اقراص الرضاعه اللي هو اللاكتيشن، لان الاستروجين بينهبت البرولاكتين فهينهبت اللاكتيشن، فلو هي بترضع يبقى لازم نكتب لها بروجستيرون اونلي، ما ينفعش ان انا اكتب لها كومباين. اوكي، ده بس عشان نبقى عارفين مين. طب ايه اساميهم في السوق؟ طبعا مش بتبروموت، بس عشان تبقوا عارفين تكتبوا ايه للبيشنتس. بس الياسمين والجانيرا والسيلاست والمارجلون والحاجات دي دول سعرهم غالي، فدول بتلاقيهم في البرايفت سيكتور، لكن ايه اللي موجود عندكم في القصر العيني بتلاقوه او في الوحدات الصحيه؟ ليه؟ ايه هو الكومبايند اللي موجود عندنا والبروجستيرون اونلي؟ الكومبايند مايكروسيبت هو ده الكومبايند اللي موجود عندنا، ده بجنيه ونص وما اعرفش ايه وكده، فده المايكروسيبت كويس. والبروجستيرون اونلي ايه اسمه؟ لاكتوفينور، حتى اسمه من جاي من يعني لاكتيشن وكده، قراص، لانه قراص الرضاعه لاكتوفينور، السيرازات، بس ده موجود على البرايفت سيكتور برضه، خلاص، بس عشان نبقى عارفين لو هي حامل بنكتب لها لاكتوفينور او المايكرونور او يعني المايكرولوت، بس هو مايكرونور والمايكرولوت مش موجودين قوي في السوق دلوقتي، اللي موجود هو اللاكتوفينور، خلاص، لاكتوفينور او مايكرونور مايكرولوت، كل دول بروجستيرون اونلي كونتراسبشن. على فكره لو انت شاكك او مش عارف، انت ممكن تجوجل تكتب بروجستيرون اونلي بيلز ان ايجيبت هيطلع لك، يعني فاهمين ازاي؟ اتس فيري ايزي، بدل ما تكتب للعيانه حاجه هو المايكروسيبت ده كان بروجستيرون اونلي ولا كان كومبايند، يعني ده اتاكد، مفيش اي مشكله انكم تروحوا جوجل مثلا كونتراسبشن ايجيبت، بروجستيرون اونلي ان ايجيبت، مثلا كومبايند اورال كونتراسبتيفز ان ايجيبت، على طول هيطلع لك الحاجات اللي هي موجوده. ممكن اكتب هي مشكله هتكتب لها اسينايل استرادايول بلس نور اسيستيرون اسيتيت، ده اسهل لك. قصدي لو بدات يعني صيدلي هي بقى وصيدلي عايز تجيب حاجه مصري، عايز تجيب حاجه مصري كده، انت ممكن تكتب لها الاثنين، يعني تكتب لها تقول لها في مايكروسات وفي مثلا الجنيرا، فانت شوفي عايزه تجيبي يعني على اساس ان ده سعره كده وده سعره كذا، لكن لازم تكتب لها، لانه للاسف اللي واقفين في الصيدليات مش دايما صيادله، فهو مش هيعرف يعني ايه هو مين ده الكومبايند اورال كونتراسبتيف، ايوه يعني اسمه ايه يا مدام، يعني انت عايزه دواء اسمه ايه، مش هيبقى عارف، وحتى لو كتبت لها الاسنال استرادايول بلس نور اسنول برضه مش هيعرف ان هو يديه، فبالتالي لازم للاسف تكتب لها اسم تجاري، وممكن تكتب لها اثنين لو واحد غالي وواحد لا، على حسب هي يعني عايزه تجيب ايه، لكن لو هي قالت لك لا انا عايزه حاجه من الصيدليه اللي عندكم، يبقى لازم تكتب لها المايكروسيبت هو ده اللي موجود عندكم. فده بالنسبه للاقراص اللي هي الكومبايند اورال كونتراسبتيف. طب وانت بتكتبها لها هتقول لها ايه السايد افكتس اللي ممكن تيجي منها؟ طبعا كونترا انديكيتد لكل الناس اللي قلنا عليهم دول، لو هي دايابيتك هايبرتنسيف ان كنترول ده مش عارف يجي لها مايجرين، ده ريلاتيف كونترا انديكيشن، دي بي تي ده ابسولوت كونترا انديكيشن،
بريست كانسر او هيستري او فاميلي هيستري او بريست كانسر برضه كونترا انديكيتد. اكتيف ليفر ديزيز ابسولوت كونترا انديكيشن، يعني ليها حاجات كده ان هو عندهم ميديكال ديز اوردرز يعني كونترا انديكيتد الكومبايند ممكن تدي البروجستيرون. طب ايه السايد افكت او الكومبلين اللي دايما الستات او كتير من الستات بيجوا بيه؟ سبوتنج لو بتاخدوا irregular، يعني سبوتنج لو بتاخدوا irregular intake، لو بتاخدوا عند اللزوم، لما تفتكر، لما بتصحى بعد الغداء، مفيش كده، ما هو لازم يبقى حاجه فيكس 6 الصبح 10 بالليل وتثبت الميعاد اللي هي عايزاه. فاكتر حاجه بتيجي بيه بريك ثرو بليدنج او سبوتنج لو هي بتاخد irregular intake. ده بالنسبه للاورال كونتراسبتيفز. في سؤال في الاورال؟ طب ايه الانجكتبلز؟ الانجكتبلز اولا انجكشن ايه، اي ام ولا اي في؟ اي ام طبعا، اي ام يعني اي ام. الاي ام ده بروجستيرون اونلي ولا استروجين بروجستيرون؟ بروجستيرون اونلي كل قد ايه؟ 3 شهور. كل 3 شهور. في استروجين بروجستيرون؟ في استروجين بروجستيرون كل شهر. لو تاخدوا بالكم كده الاستروجين ما بنديهوش اكتر من شهر، يعني الحاجات اللي فيها استروجين زي مثلا الاورال كونتراسبتيف بيلز ده بتدي ديلي، الانجكتبلز ده بتدي كل شهر، ما تلاقيش حاجه اكتر من شهر فيها استروجين. يعني اللي هي كل 3 شهور دي اكيد بروجستيرون. الامبلانتس اللي هي بتبقى 3 سنين و5 سنين دي هتبقى فيها ايه؟ بروجستيرون اونلي، مفيش حتى فيها استروجين خالص، لان دي سنين هتحطها فهتخاف قوي من اندوميتريال كارسينوما والكلام ده. لكن اي حاجه تقعد كل يوم او كل اسبوع يبقى كده ساعتها، او كل 3 اسابيع لحد 3 اسابيع كل شهر لحد ماكسيموم كل شهر هي اللي ممكن يبقى فيها استروجين. طيب يبقى نرجع للانجكتبلز. قلنا في انجكتبلز كل شهر اللي هي فيها ايه؟ استروجين بروجستيرون، واللي كل 3 شهور اللي هي فيها بروجستيرون اونلي بالظبط كده، بنفس السايد افكتس بنفس الواي اوف الكونترا انديكيشنز والانديكيشنز وكل حاجه، لان هم هرمونز. فانت يا اما بتديها اللي هي كل 3 شهور اللي هي الديكوبروفيرا كويس، هو ده اللي موجود في السوق، او اللي هو او اسمه لوتوفيلون، او اللي هو فيهم استروجين. لوتوفيلون ده اللي فيه استروجين اند بروجستيرون، او اللوتون بس اللي هو فيه بروجستيرون اونلي. فدول اللي هم الانجكتبلز اللي موجودين. بس خلي بالكم ان هو الاورال اول ما بتبطل بتحمل، لان هي الدوز از فيري سمول دوز، عشان كده هو النيولي مارد بيبقى يعني فيري اوبتيم ان هي تاخد الكومباوند. لكن لو هتدي لها انجكتبلز انت وقفت الاوفري بديبو يعني بلارج دوز اوف بروجستيرون، فعشان ترجع تاني ريجين الاوفيليشن هياخد وقته، هياخد مثلا 3 4 6 شهور تانيين عشان ياخد وقته. فبالتالي الانجكتبلز تكتبوها اكتر لواحده ناني جرافيدا ولا واحده مالتي بارا؟ مالتي بارا، لان المالتي بارا غالبا هي اللي عايز تاخد كونتراسبشن فور لونج تايم، لكن واحده لسه متجوزه جديد او كده لا، يبقى غالبا نديها حاجات اورال اكتر من نديها انجكتبلز. طب الامبلانتس انتوا قلتوا فيهم ايه؟ بروجستيرون اونلي تقعد لمده قد ايه؟ من 3 ل 5 سنين. طبعا اكتر سايد افكتس بتجيلك بيه هو ايه؟ سبوتنج او الريجولار بليدنج طبعا، لان انت مديها ديبو لحد ما يحصل لها ممكن تيجي تبقى منوريه، عشان اللارج اماونت اوف بروجستيرون بيعمل اتروفي للاندوميتريا. فلو جات لي في الاول ريجولار فاجينال بليدنج او كده بنكتب لها حاجات هيموستاتيك دافلون كابرون دايسينون عشان يوقف البليدنج، مش على طول نجري نشيل الميثود اوف كونتراسبشن سواء كان اي دي او هرمونال، لان الجسم بياخد تقريبا 3 شهور لحد ما يتعود عليه. فانت اول 3 شهور ما تجريش تغير الميثود اوف كونتراسبشن، والا كده مش هتلاقي ميثود اوف كونتراسبشن تديه للست. يعني جايه لك بريجولار بليدنج او شويه منوراجيا او كده، اديها سيمتوماتيك تريتمنت. لو فضلت الكومبلين موجوده اكتر من 3 شهور بقى ساعتها الميثود دي مش مناسبه، يبقى نغيرها ونستخدم لها ميثود ثانيه اوف كونتراسبشن. بس وبعدين المفروض يمنع الانسوشن اللي هو الانجكتبلز اللي بتاع 3 شهور المفروض ان هي هتجيلها بيريد اوف امينوريا بقى على طول، لان هو بيعمل لك اتروفي للانسولين. وطبعا برده الامبلانتس نفس القصه. اوكي طيب ايه تاني غير بقى الامبلانتس؟ ايه تاني ميثودز ثانيه عندنا نعرفها؟ هرمون. احنا لسه بنتكلم في هرمون، لسه ما خلصناش الهرمون، خدنا منهم الاورال والانجكتبلز والامبلانتس. فاضل ايه؟ الباتشز والفاجينال بالظبط كده. الباتشز دي بتستخدم ازاي؟ كل اسبوع بالظبط كده. هي بتلاقوا البوكس بتشتريه من الصيدليه في كام باتش؟ 3 لان هي بتستخدمه من 5 يوم لنزول البيريد اسبوعيا لمده 21 يوم، اللي هم 3 باتشز. 21 يوم يعني محتاجه 3 باتشز عشان كل واحد 7 ايام. وبعدين بعد كده تبقى في يعني اسبوع فري اوف باتشز هيحصل فيه ويزدرو البليدنج، وترجع تاني تجيب باكج ثانيه من الصيدليه وتحطها عشان تيجي. يعني مثلا ابتديت النهارده المنسس جات لها، هتبتدي 5 يوم لنزول المنسس، يوم الاثنين مثلا هتحط اول باتش، الاثنين اللي بعده تشيلها وتحط الباتش اللي بعدها، الاثنين اللي بعده تشيلها وتحط الباتش اللي بعدها 3 اسابيع، وبعدين تشيلها تستنى منسس نزلت المنسس 5 يوم ايه بقى خميس، خلاص يبقى تجيب وكل خميس برده تقعد تغير الباتش كده.
تنزل بالبيسين تستحمى ساونا جاكوزي بتاع ما فيش اي مشكله خالص، تحطه في اي حته هي عايزاها، تحطه على الفور ارم، الارم، الباتوكس، البيكيني لاين، المكان اللي هي عايزاه. هو بيبقى زي النيكوتين باتش كده، بيبقى 5 في 5 سم بلون الجلد، فيعني ما فيهوش اي مشكله. بس هو عشان غالي شويه فعشان كده بيبقى موجود على البرايفت سيكتور لكن مش في الوحدات الصحيه، وليه نفس الايفكتس والكونترا انديكيشن والسايد افكتس بتاعت الكومبايند اورال كونتراسبتيفز. سؤال في الباتشز؟ وطبعا عشان لو هي بتنسى كل يوم او كده فده بيتحط كل اسبوع بدل ما يبقى كل يوم يعني. اوكي؟ وفي نفس الوقت مش بيمنع بقى منسز لفترات وحاجات كده لان ده كومبايند، فبالتالي الكومبلاينس بتاعه برضه ممكن يبقى كويس. طب امال الفاجينا رينج بيتحط ازاي؟ هو بيتشرى كام واحده او بيتشرى ازاي؟ حد يعرف؟ هو واحده فاجينا رينج اكسسايلاستيك رينج مصنوعه من نفس الماده بتاعت دعامات القلب، فبالتالي انرت ما بيعملش انفكشن زي الاي دي مثلا، وبيتحط بس في الفاجينا لان هو ريزرفوار اوف كومبايند كونتراسبشن اللي هو استروجين بروجستيرون، فمش بيأكت از بارير، هو بيأكت بس ان هو بيريليز الاستروجين اند بروجستيرون. بيتحط من 5 يوم لنزول البيريد لمده 21 يوم، بتسيبه مكانه هذا الرينج لمده 21 يوم، بعد 21 يوم بيكون الريزرفوار ده فضي، فبتشيل الرينج وبعدين تنزل المنسز، لما تنزل منسز 5 يوم تروح حاطه واحده ثانيه. مش بيضايقها في اي حاجه، لو ضايقها during intercourse بتشيله بس ما يبقاش بره جسمها اكتر من 3 ساعات، والا كده مش السايكل هتبقى افكتد، فما تحطوش بره جسمها اكتر من 3 ساعات. لكن لو مش بيضايقها during intercourse ولا بيضايق جوزها يبقى خليه مكانه ال3 اسابيع كلهم اللي هي حطاهم فيه. اوكي؟ ده برده موجود، ده نوفارينج موجود في الصيدليات، واحد بيتباع ب 50 60 جنيه. فواخدين بالكم الفرق اسعار؟ احنا قلنا مايكروسابت بجنيه ونص، مش عارف الاي دي هنتكلم عليه دلوقتي 6 جنيه ولا 10 جنيه ولا 15 جنيه. الاقراص البيلز اللي هي بتبقى على البرايفت سيكتور بتبقى في حدود 20 جنيه ماكسيمم، مثلا 30 جنيه حاجه كده. لكن الرينج ده عشان هو الماده بتاعته وكده فبيتباع ب 60 جنيه، فعشان كده مش موجود على الليفل بتاع الجفرمنت، لكن ممكن تلاقيه على البرايفت سيكتور بنفس الانديكيشن والكونترا انديكيشن والسايد افكتس بتاعت حاجه كومبايند هرمونز اللي هم فيهم استروجين. الانجكشن برضو رخيصه قوي، اللي هو بتاع 3 شهور يعني بتلاقيهم في حدود يعني اقل حاجه من 20 جنيه او حاجه 20 جنيه حاجه زي كده. والامبلانتس دول متوفرين على فكره حاجات في الوحدات الصحيه، اللي هو بتيجي تركبهم في الوحده الصحيه او عندنا في الاسعارين فور فري، فهي ما بيدفعوش فيهم حاجه الحاجات دي، لكن ما تلاقيهمش قوي موجود يعني الامبلانتس ما تلاقيهاش موجوده في البرايفت سيكتور عشان بتعمل irregularities في المانسس. طيب في سؤال في الهرمونز، يبقى كده خلصنا الهرمون اللي هي الكاتيجوري الكبيره بتاعت الهرمونز. بعد كده يبقى عندنا الاي دي. الاي دي احنا شفناه في السكيلا ان هو ازاي بنركب الاي دي، بس اهم حاجه الاول ازاي بتكونسل البيشنت اباوت الاي دي، ازاي تعرف اذا كان عيانتك دي ينفع نستخدم لها اي دي ولا ما ينفعش، ايه الاسئله اللي بتسالها لها؟ اكسكلود انفكشن، وما تكونش بيجي لها ريكارنت انفكشن، لان الاي دي لازم هيعمل انفكشن، لان هو فورين بادي موجود فلازم هيعمل لها انفكشن، فلازم الاول تكسكلود ان هي عندها اي فورم اوف انفكشن او ما بيجيلهاش ريكارنت انفكشن. ايه تاني؟ سؤال مهم، هي عندها بيبيز ولا لا؟ طبعا لازم تبقى مش بريجننت لان ما ينفعش ده بري ريكويزيت بيفور، لكن انا عايزه اعرف هي كانديديت فور اي دي الاول ولا لا، وبعد ما اشوف انها كانديديت اشوف بقى هركبه امتى، لكن الاول عايزه اعرف هي كانديديت فور اي دي ولا لا قلت لي انفكشن. ايه كمان؟ ايه كمان حاجه مهمه؟ يعني هي عندها بيبيز ولا لا؟ هي طبعا ريلاتيف كونترا انديكيشن لواحده نالي جرافيدا لان البيترس بيبقى لسه صغير فما يستحملش الاي دي، فده ريلاتيف كونترا انديكيشن فعلا للنالي جرافيدا. ايه تاني حاجه بسال البيشنت عليها؟ هي ايه سايد افكتس بتاعت الاي دي اللي واضحه وصريحه ومعروفه كل الناس عارفاها؟ ايه دي انفكشن؟ اسالها على ايه بقى؟ ايه دي انفكشن؟ اسالها على ايه؟ كميه المنسس بالظبط. لو هي بتقول لي المنسس بتقعد عندي اسبوع وبينزل فيها بلاد كلاتس، ده كده بسم الله الرحمن الرحيم من غير الاي دي. طب يعني اركب لها اي دي تقعد بقى 15 يوم وتتصفى؟ يعني ما هو لازم اسالها بحيث ان هو لو لقيت ان هي المنسس عندها بتقعد يومين 3 4 5 بس مايلد وبتاع خلاص ممكن، بس هقول لها انه معلش بدل 5 ايام تقعد عليكي اسبوع تقعد عليكي 8 ايام، فبس نبقى عارفين ان هي ممكن تستخدم الاي دي. فبسالها على المنسس وبسالها على الانفكشن، وطبعا ما يكونش عندها فايبرويد، ما يكونش عندها كونجنتال انومالي بايكورنيوت ستيت ما اعرفش حاجه كده، لان ده لازم يتحط في اليوتراين كافيتي وتبقى هي بروبر يوتراين كافيتي عشان يبريفنت الامبلانتيشن. فده بالنسبه للاي دي ان جنرال. طب ايه البري ريكويزيتس؟ بركبه امتى؟ يعني بالظبط مش بري منسترول، والا كده ممكن اديستربت كارنت بريجنسي موجود، وعشان يبقى القص مفتوح شويه فاقدر ان انا اركبه من غير ما احتاج اعمل دايلاتيشن بالظبط كده، فبركبه immediately post menstrual وما يكونش عندها انفكشن. خلاص فدول البري ريكويزيتس بتاعتي. طب افرض ان هي جايه لك بترضع، هتركبه لها امتى؟ ما فيش منسس وعندها لاكتيشن الاميوريه،
يعني ما يجيلهاش منسس وعايزه تركب لولب مش عايزه تستخدم مقراص، نعمل ايه؟ نركبه ازاي؟ كده مش جاي بس في اي وقت ولا ايه؟ في اي وقت، بس قبل ما تركبه هل في حاجه بتعملها؟ لا بريجنسي تيست بالظبط عشان ما تكونش حامل، لان ممكن تبقى هي ما لقيتش الانوريا ايوه ولا هي انوريا دي بريجنسي ما انت مش عارف، فانت عشان كده بنعمل بريجنسي تيست نيجاتيف يبقى ساعتها بركب. اوكي، فدول الحاجات اللي بري ريكويزيتس ان هي ما يكونش عندها انفكشن، ما يكونش بري منسترال، لازم تبقى بوست منسترال وانت شايف فعلا ان هو ده القصد هو منسترال، يعني في منسس بتنزل. لو كانت هي بقى لاكتيشنال انوريا بعمل لها بريجنسي تيست اتاكد ان هي شيز نوت بريجننت قبل ما اركبه. طيب اركبه ازاي؟ احنا شرحنا الموضوع ده في السكيل لاب فنراجعه سريعا. بنركب الاي دي ازاي؟ الاول قبل السباكيولم بعمل لها بي فيو باي مانوال عشان اشوف السايز بتاع اليوترس اخباره ايه كويس، وبعدين بركب السباكيولم طبعا يبقى كده فيجواليز السيرفيس ومفيش انفكشن جاي منه ومفيش اي ابنورماليتي في السيرفيس. وبعدين اعمل ايه؟ قبل الساوند فورسيلم عشان امسك عشان اقدر اعمل مانيبيوليشن فامسك الفورسيلم، وبعدين اركب الساوند بالظبط كده اشوف اللينث بتاع اليوترس اخباره ايه، وبعد ما اشوف اللينث بتاع اليوترس اظبط اللينث بتاع الشولدرز دول بحيث ان هو لو مثلا 7 سم 8 سم 10 سم فاروح محركه الشولدرز دول قدام او ورا على حسب عشان يبقى واخد نفس اللينث بتاع اليوتراين كافيتي. بظبط الاي تي بتاعي لان بيجي لك الاي تي لوحده والانتروديوسر ده والراد دي جنبه، فبتروح مدخل الراد جوه الانتروديوسر وتدخل الاي تي كويس، وتدخل التو ليمس التو هوريزونتال ليمس دول تروح مدخلهم برده جوه الاي تي الانتروديوسر كويس، وطبعا في فيدل برده معاك يعني خلاص. وبعدين نروح بقى ماسكين بفورسيلا عشان نعمل ستريتنج لليوترس الاي بي اف او الار بي اف ما يحصلش بيركوليشن، واروح مدخلاه لان انا كنت مظبطه اللينث بتاعنا. اول لما بتدخله يبقى ساعتها بتعمل بولينج للاي تي، الليمس اهي فتحت، الاثنين ليمس فتحت، وساعتها تروح انت بقى مطلع كل الانتروديوسر بالحاجات ففضل الاي تي موجود جوه اليوتراين كافيتي. هيبقى طالع الفتل دي موجوده فتروح قاصص الفتل بحيث انها تبقى 2 سم بس طالعه من السيرفيس عشان ما تضايقش العيانه وما تدخلش انفكشن كتير. فكده نبقى ركبنا الاي تي واشيل بقى الفورسيلم واشيل السباكيولم، وبعدين اعمل ايه؟ اقول لها ايه؟ اعمل الترا ساوند اتشيك ان هو انسايتو ان هو في مكانه ان هو واصل لحد الفانتس. في بريكوشنز هتقولها للبيشنت او هتكتب لها اي ميديكيشن بعد ما ركبت الاي تي؟ انتي بايوتكس لان انا دخلت فورين بادي فبالتالي ممكن يحصل اي انفكشن، لو اكتب لها على ازيثرومايسين 2 جرام سنجل اورال دوز وخلاص ازيثرومايسين. واقول لها ان هو انت كده هيبقى عندك سبوتنج لان الماسز لسه ما خلصتش، لو السبوتنج ده كان سيفير شويه او كده ممكن تاخد كابرون او دافلو، ولو في كرانكينج بين نتيجه للمانيبيوليشن اللي انا استخدمتها ممكن تاخد باسكوبان او اي انرجازكس او حاجه انتي سبازماتيك عشان البين اللي موجود. طب في اي حاجه هتقولها لها تاني فولو اب للاي دي اللي اتحط مكانه ده؟ هو الاي دي الاول هيقعد قد ايه؟ الكابر اي دي ده اللي احنا ركبناه تقول لها ده قاعد معاكي قد ايه يا مدام؟ هو تيجي تعمل فولو اب كل 6 شهور عشان اتاكد ان هو انسايت وواصل للفاندس، وبالذات لو جالها اي مانسس كانت تقيله معاها سبازماتيك ديسمينوريا او في بلاد كلوتس بقلق ان هو يبقى ديسبليس داونورد، فبالتالي فعلا بقول لها كل تجي لنا بعد اي مانسس تقيله او بالمنظر ده. طيب وتفولو اب كل 6 شهور الاي دي انسايت. طيب واقول لها هيفضل راكب لمده قد ايه؟ سنه؟ الفيزابيلتي بتاعته هتبقى وحشه قوي. حد يعرف ده بيبقى كده 5 ل 7 سنين. متخيلين 15 جديد 5 ل 7 سنين. طبعا هي بتيجي قبل كده عشان تبقى عايزه تحمل سنتين وتيجي تقول لك شيلولي عشان عايزه احمل او كده، بس هو ممكن من 5 ل 7 سنين. خلاص؟ طيب ده بالنسبه للكابر اي دي. ايه الكومبليكيشنز اللي ممكن تحصل من الاي دي ده وانا بركبه؟ البرفوريشن هيبقى بايه؟ بالساوند اللي هو 3 مللي. لو انت عملت برفوريشن هتعمل ايه؟ هتبروسيد وتكمل الاي دي انسيرشن؟ لا هعمل ايه؟ هتوبزرف. لو هي فايتال ستيبل ما عليهاش بليدنج ولا حاجه خلاص هتدي بس انتي بايوتيك عشان كده البولي مايكروبيال اورجانيزم الموجوده في الفاجينا ممكن تخش جوه البريتونيال كافيتي تعمل لها انفكشن، وما تعملش اي حاجه خالص غير الانتي بايوتيك. طب اللورب هركبه امتى؟ لا مش هتركبي دلوقتي خالص، استخدمي قراص استخدمي اي حاجه بعد بقى 3 4 5 شهور اللي ممكن لما تطمن ان هو حصل كومبليت هيلينج لليوترس. لكن لو حصل بيرفوريشن طالما ان هو شيز فايتال ستيبل ما عندكش سيفير بليدنج او حاجه جاست اوبزرف البيشنت معاك لمده ساعتين 3 ان هي فايتال ستيبل وتدي لها انتي بايوتكس وخلاص.
لو بقى بيرفوريشن لقيت فيه سيفير بليدنج ولا امانتم ولا كده، ساعتها لازم توديها مستشفى ويعملوا لها اكسبلوريشن، عشان البرفوريشن الكبير قوي الرهيب اللي انت عملته غالبا ما عمرك ما هتعمل كده، لان انت اخرك مدخل ساوند يعني 3 مللي، فمش ممكن يعمل لك بيرفوريشن فظيعه. اوكي، فممكن بيرفوريشن. والبرفوريشن ده بيبقى at the time of يعني introducing الاي دي، يعني ما ينفعش انك انت تبقى ركبته في مكانه وكل حاجه وعملت الترا ساوند ثاندر وكل حاجه وتجي لك هي بعد 6 7 شهور تقول لك الاي دي ديسبليس، ما بيسرحش، عشان دي كلمه ممكن قوي البيشنت اللي هو جاي بيها ما بيسرحش، هو at the time of perforation، هو ساعات ما يبقى ما عندكش في الوحده الصحيه سونار، فمش هتعمل سونار يبقى انت بيرفوريتد والست كانت فايتال ستيبل وحصل لها مينيمال سبوكينج ما هي اساسا عليها مانسل، فايت باست ان نوتس، وتجي لك بعد 3 4 5 شهور ولا بعد سنه او راحت لدكتور تاني عنده سونار بيعمل سونار لقينا ان الاي دي ده ديسبليس، ده مش سرح دلوقتي، ده وانت مدخله كنت عامل بيرفوريشن. هيعمل مشاكل لو سرح ساعات البرفوريشن. ما هيحصل بيرفوريشن، فيعمل مشاكل في صوره ان هو بين، ما هي كده كده البروسيجر ممكن البين توليرانس مش عارفه عيانتك اخبارها ايه، بليدنج ما هو ممكن يبقى فيه شويه سبوتنج لان هو طبيعي سبوتنج خلاص، فممكن قوي تبص على النوتس. متهيألي لو كنتوا انتوا بس شفتوا حالات جايني كتير كنتوا هتلاقوا يمكن كل لسته بندخل ميست اي دي، ميست اكسترا تراين اي دي اللي هو فين، نعمل اكس راي نلاقي ان هو لا ده موجود مش عارف في الدوجلاس باوتش، ده موجود مش عارف فين كده، فبنعمل لاباراسكوبيك اكستراكشن اوف الميست اي دي ده باللاباراسكوب، بنخش وبنجيب الاي دي اللي هو عشان طبعا بيعمل حواليه انفلاماتوري رياكشن وممكن يعمل ادهيجنز حواليه وكده، فعشان كده انا كنت اوكي. بس هو at the time of introduction دي مهمه قوي، يعني عمره ما بيسرح لوحده كده، انت وانت بتدخله هو اللي انت بتعمل بريفنشن. اوكي، في سؤال في الاي دي، كل الاي ديز يعملوا بليدنج وانفكشن؟ الهرمون، في عندنا واحد هرمونال اللي هو الميرينا هرمون او الميرينا اي دي، ده فيه ايه؟ هرمون يعني فيه بروجستيرون، يعمل لك ايه؟ يعني ايه اللي يعمله ما يعملوش؟ بيعمل انفكشن عادي لان هو برضه فورين بادي، حتى لو غالي حتى لو ب 1000 جنيه بس بيعمل انفكشن، ده فورين بادي، لكن ما يعملش بليدنج لان هو بيعمل اتروفي للاندوميتريوم، فبالتالي لو هي اساسا ماشيه على ماريفان ولا كده فكونترا انديكيت انها تاخد هرمونال عشان الكارديو كونديشن بتاعتها، وكونترا انديكيت ان انا النورمال اي دي عشان بيعمل بليدنج، يبقى ساعتها شي از كانديديت فور انك انت تركب لها ميرينا او تركب لها بروجستيرون اونلي اي دي. اوكي، في سؤال في الاي دي؟ ايه الفرق السعر بين المارينا والعادي؟ العادي ده ب 6 جنيه 15 جنيه 20 جنيه كده، لكن المايلينا بتبقى ب 850 900 1000 جنيه، يعني المايلينا غالي. المايلينا بيقعد من 3 ل 5 سنين، العادي بيقعد من 5 ل 7 سنين. مايلينا بقى احنا بنركبه فور فري هنا في القصر لو العيانه انديكيتد، اللي هم بتوع الهاي ريسك بريجنسي دول بالذات، اللي هي مثلا ماشيه على انتي كواجولانتس وحاجات كده، وممكن نستخدمه برده لو عيانه انفيت فور سيرجري وهي عندها مثلا اندوميتريال هايبربليزيا وانفيت فور سيرجري، يبقى بنركب لها المايلينا لان هو هاي دوز اوف بروجستيرون فيعمل اتروفي للاندوميتريال ده، يعني فعشان كده هو ليه كونتراسبتيف يوز ونون كونتراسبتيف، اللي هي لو هي عندها مثلا هايبربليزيا مش كارسينوما، هايبربليزيا ممكن تركب لها المايلينا، فدي فيها هاي دوز اوف بروجستيرون فتمنع ان هو او يعني تعمل اتروفي للهايبربلاستيك اندوميتريال اللي موجود. سؤال في الاي تي، سؤال في الكونتراسبشن. يبقى كده خلصنا الجايني كلينيك، اخذنا النهارده الانفكشن والبليدنج والكونتراسبشن، وكنا اخذنا قبل كده اللي هو الانفيرتيليتي والبرولابس والامنوريا، وعملنا الاوبستريك كلينيك والسكيلا، كده يبقى ده اللي مطلوب منكم، بس يا ريت نقراهم ودايما نقرا الجايني، لان احنا دلوقتي في الحاضر انتوا شغالين اوبستريك كويس، بس هو الجايني هي اللي فيها ديفكت. شكرا يا فندم.